إذا الشخص ما عنده إيمان كامل بالفكرة اللي هو فيها، مشكلتها وين؟ إنه مع أول مطب يخليك يروح أو يبدأ يدور فكرة بديلة. يعني أنا أذكر أن مرة واحد قاعد يقول أنا عندي فكرة، وهو جالس يسولف معي عن الفكرة حقته، بعد ما خلص قال وعندي فكرة ثانية. طب الفكرة الأولى؟ قال إيه بس يعني إذا ما القمت ديها. قلت له تبغاني أحط فلوس معك؟ أهلا، هذا فنجان من إذاعة 8 وأنا عبد الرحمن أبو مالح. ضيفي في هذه الحلقة نبيل النور برهانو، رائد أعمال مستثمر له تجارب عديدة، أسس صندوق استثماري في أمريكا وتحديدا في سيليكون فالي، وله استثمارات عديدة، اشتهر باستثماره في شركة سناب وكذلك في ليفت الأمريكية. الحديث في هذه الحلقة عن هذه تجارب عديدة في مسألة الاستثمار والتجارب لريادة الأعمال في السعودية. طبعا الحديث فيها جزء كبير من هذه الحلقة عن تجربته الشخصية. تجربته الشخصية في هذه الحلقة كانت مهمة بالنسبة لي، لأنها تعطي جو عام عن ريادة الأعمال في المنطقة وفي السعودية خصوصا من بداية الألفية حتى اليوم. فتقدر تشوف الصعوبات التي كان يواجهها ونوع الصعوبات اللي كان يواجهها في عام 2000 ونوع الصعوبات اللي يواجهها أي رائد أعمال في عام 2010، وكذلك اليوم كيف أصبحت وشكل الصعوبات المتبقية. ومن ثم برضو تقدر تفهم جو ريادة الأعمال وتجارب من هذه التجارب اللي عاشها نبيل النور تقودك إلى فهم طبيعة ريادة الأعمال وكذلك فهم طريقة تفكير المستثمرين. فأعتقد أن هذه الحلقة مهمة جدا لكل الطرفين، سواء رواد الأعمال أو المستثمرين أو المهتمين لمثل هذه القصص. قبل أن نبدأ أود منكم مشاركة الحلقة مع من تعتقد أنها تهمه، كذلك اقترحوا أسماء على بودكاست فنجان على بريد البرنامج فنجان@8.com. هذه المقدمة صارت بعد الحلقة، الشمس غابت الآن لنبدأ. أهلا وسهلا. يلا حيا. أنا ودي أعرف أصلا وش كنت تسوي قبل تروح أمريكا؟ شوف، ما هو قبل أروح أمريكا اشتغلت تقريبا 11 سنة. بديت في شركة صغيرة اسمها تراسل الأنظمة المتقدمة كمهندس مشاريع. أذكر أول مشروع اشتغلنا عليه كان تصميم نظام فيسات، نظام اتصالات فضائية. وكان نوعا ما معقد، لأن النظام مفروض يكون مصمم لكبار الشخصيات، وفي نفس الوقت من أحدث الأنظمة، لأن كان نوع ما خلينا نقول أبجريد لفكرة اللي زمان كانوا يسمونه أعتقد سودا بوكس. أول ما طلع، لو تذكر، ما أدري أنا ما أعرف كم عمرك عشان ما تقول لي هجمت، بس إن في عام 90 أيام أول ما طلعت، مو أول ما طلعت، لما بدأت أنت عام 90؟ لا معليش. بس أنا أقول لك هو بدأ، لو تذكر أيام حرب العراقية والكويت، أزمة الخليج الثانية، في وقتها CNN كانوا يشوفون الناس يمكن الفيديوهات مقطعة بس مي بصافي. هذا الجهاز نفسه كانوا يسمونه سودا بوكس ذاك الوقت. هذا كان نظام مطور أكثر بحيث أنه يكون هاي ديفينيشن ونظام اتصالات عالية. طبعا ما أقدر أخذ في النظام لأنه كان نظام خاص، لكن بديت مع هذه الشركة في عام 2000. هذا كان عام كم؟ 2002. نهاية 2002. طيب شلون دخلت؟ يعني وش خلاك في الجو؟ يعني أحس إن الجو مو والله شوف، يعني دائما أنا أتكلم عن العلاقات. ساعدت أحد الزملاء في أيام الجامعة، ويعني خدمته. ويوم شافني أول ما رجعت السعودية قال اسمع، في شركة يدورون أحد، وش رأيك تجي المقابلة؟ طبعا قصة التوظيف هذه كانت فيلم ثاني. أنا يمكن من صغري أهتم يعني بالمظهر كثير. لما رحت حضرت المقابلة تكلمت، فأذكر اللي قابلني الله يرحمه يعني شافني وجلس وأنا أتكلم، كانت اللخبطة هذه اللي تشوفها بالعربي والإنجليزي شوي موجودة. بعد ما خلصت المقابلة قال خلاص بنوظفك. هم كانوا قابلوا كذا شخص قبل. يوم بعد ما توظفت عرفت طبعا بعدها فترة، قال لي تدري ليش وظفتك؟ وظفني لسببين، ما هو كان التخصص ولا أنك والله شاطر ولا شيء، وظفني لأن أتكلم إنجليزي ولأني لابس كويس فقط. بس سبحان الله، عارف اللي وظفني ورماني في البحر. يعني أنا أذكر توظفت في شهر 9،
وفي شهر 10 أرسلني إلى مؤتمر من المؤتمرات اللي ما تحصل إلا ما تروح عليها إلا بدعوات خاصة، ولا قال لي إيش المطلوب مني ولا شيء. الرجال كان يبغاني أروح المؤتمر ذا، أنا أتخيل إنه كان يبغى يعرف وش ممكن أنا أسوي. رحت وجيت ب3 شركات ممكن يصير فيه شراكة معها. طبعا المؤتمر كان مؤتمر أمني اسمه مؤتمر الملبورن، كان أول مرة يعقد في الدوحة في ذلك الوقت، وما تقدر تروح المؤتمر هذا إلا بدعم وزارة الداخلية عندهم. فتخيل واحد توه فريش جاي. أذكر والله تعرفت على واحد كان جالس جنبي XCI، أسماء كذا، أشياء تشوف الأشياء اللي شفتها في المؤتمر هذا بحد ذاتها أشياء تخوف. يعني كاميرات في عقال، اللفات حق العقال كنا وايرز، أنظمة يعني لها علاقة بالأنظمة الأمنية بشكل عام. أنا ارتعت. أنت عمرك كذا أتوقع 22-23؟ لا وين 22-23 يا ريت هذا مثلك طال عمرك. ترى أنا تأخرت شوي لأني درست قانون بعدين غيرت، وبعد الثانوية في معلومة أن كثير ناس ما يعرفون، ترى بعد الثانوية أنا قعدت سنة. يعني طبعا الحين الناس يقول لك في ناس ياخذونها عشان ياخذون قرار ويريحون، أنا والله ما أعرف ليش صراحة. يعني قدمت على أذكر حتى جيت جامعة البترول، جامعة الملك فهد بترول المعادن، وتأخرت على الاختبار الأول وتأخرت على الاختبار الثاني، وحتى يوم جيتهم بعد سنة قالوا يعني أنت أول شيء صح مواليد السعودية معدلك عالي وكل شيء، بس ترى الأولوية لخريجين هالسنة، جاينا بعد بسنة وبعد وفوق هذا تتطلب. بعدها رحت درست قانون. حبه في القانون متاح. إيه شوف، موضوع القانون هذا موضوع أنا كنت أبغى طب في الأصل، سبحان الله. لكن أنا من صغري كلامي كثير وجدلي وحب أسأل، فكانت جدتي الله يرحمها تقول لي شوف أنت حكي كثير وتنفع محامي. أبو المعيار. أقول لك في أشياء سبحان الله يعني. فرحت طبعا تركت القانون لسبب بسيط. أول سنة درست فيها 5 مواد، ما درست 5 مواد نجحت في 3 ورسبت في 2، وكان النظام اللي في الجامعة اللي أنا كنت فيها كان نظام سنوي، فإذا رسبت 2 زي المدرسة لابد عندك فرصة ثانية أو راح ترسب وتعيد السنة من جديد. طبعا المشكلة ما كانت في إنك ترسب في 2، مشكلتي كانت إني نجحت في المواد اللي أنا متأكد إني برسب فيها ورسبت في المواد اللي أنا متأكد إني أنا ناجح فيها. قلت لا كذا الموضوع هذا بيطول يعني. فرجعت لأهلي قلت شوفوا لي شيء بروح أبغى، رجعت قلت أبغى طب. الوالدة كانت ترفض الطب لأنها أنا أعتبرها رائدة أعمال الأولى اللي أعرفها في حياتي، يعني هي دائما في مجال أعمال خاصة، فكانت تقول لا تدرس شيء تنتهي فيك الحياة كموظف. أبوي الله يحفظه كان يقول أدرس لكن لا تخصص شيء إداري، خليك في شيء فني. رحت للهندسة لأني هذا كان الحل الوسط عشان أخلص منهم من الضغوطات اللي قاعد تجيني من اليمين واليسار. ورحت لهندسة الإلكترونيات لأني ما أعرف أرسم. أنا من أول ابتدائي أكثر مادة أهرب منها الفنية، وفاشل في الرسم يعني بدرجة لا مو بس فاشل في الرسم، حتى الألوان لما يرسموا لك خط إلا أطلع برا الخط. خليني أشوف خطك بالله. لا كذا إحراج بس عادي شوف يعني عاد هذا بعد سنين الحين ترى لازم تعرف فيه طباعة وفي بدري إيش لا والله كويس والله. لا الخط ما عندي مشكلة، بس حتى كمان الفنية تعال تقول لي ارسم. في بعضهم لا هي مش هذا زين. الحين بعد الطباعات بعد كمان نسينا يعني ريحونا، صار يعني الآلة بدأت تستر عيوبنا شوي. لا دخلت الإلكترونيات عشان دخلت لأن ما فيها رسم. يعني الهندسة المدنية والهندسة المعمارية تتطلبك أنك تكون يعني على الأقل عندك أركت. حتى في الجامعة رسبت في الرسم الهندسي 3 مرات، تعقد مني آخر شيء رحت الدكتور تكفى بس نقعد 4 ساعات في المعمل، ما في يعني يجي يقول لك تخيل مسقط رأسي ولا مسقط جانبي، ما أقدر. اليوم أقدر أسوي الأشياء دي، بس إنك ذيك الأيام ما أعرف هل مخي كان مقفل ما أدري وش السالفة. يقول تخيل مسقط رأسي وجانبي. كنت أروح كان معي واحد من الشباب الله يذكره بالخير اسمه عثمان، كان روميت وما له علاقة كمبيوتر ساينس، ما له علاقة بالهندسة ولا شيء، ما عندهم رسم هندسي في مادتهم. كان هو فنان في هالأمور. كنت أخذ التاسك اللي المهمات اللي يعطوني إياها الدكاترة وأعطي له إياها وأجي الصبح أدخلها للدكتور من تحت الباب. يعني
هذه قصة دخولي للهندسة. فهي كانت شيء بالصدفة، ولا كان عندي هدف. وحتى وأنا أدرس ما كنت مهتم إني أفهم الأشياء الفنية، كنت أخذ أشياء سطحية عشان تعدي، لا أكثر ولا أقل. هذا إلى أن عديت الجامعة. هنا هذا بعدها يعني قضينا، قلنا الحمد لله رب العالمين. يعني طولت ولا أخذتها في 5 سنين؟ والله 5 سنوات أنا أعتبرها من 5 سنوات شاقة جدا. يعني طبعا شاقة ليش؟ لأنك جاي متأخر 2 سنين، فكان نوعا ما من العهد اللي أنا لازم أخلص بسرعة عشان أروح أشتغل وأسوي وأغير. فعودة على المؤتمر، إنك دخلت وأنت صغير حتى لو كنت 25. دخلت عرفت على شياب. هذه وطلعت ب3 شركات، وفي الأخير سوينا شراكة مع واحدة منهم. طبعا ذاك الوقت تعرف الفكر كله في السعودية أصلا يعني لعشرات السنين، خذ وكالة وخذ وكالة حصرية وتعال شغلها، ما في فكر إن إحنا ننتج بأنفسنا. فطبعا دخلنا، صار عندي عملاء في القطاع العسكري، اشتغلنا بشكل كبير جدا معاهم. وبعدين جينا ندخل على الاتصالات. مجال الاتصالات ما كنت أعرف أحد، يعني يمكن ذكرتها في كذا مرة. صرت أصلا طبعا الحين دخول مجمع الاتصالات والمرسلات عملية شبه مستحيلة، لكن أول كان أسهل. وقبل كمان الجوال، وحدة الجوال كان مكتبهم في العلية، ما كان مكتبهم في داخل المجمع. فيعني تروح تضحك مع الناس، يشوفونك جايب ثوب شماغ، يحسبك موظف يخربط، ما يعني عارف، تلقى لك دبرة وتدخل. كنت أجي بلا مبالغة، أجي معي كرتون دونت وأفر على المكاتب، والله ما أعرف أحد، بس أشوف المكتب وأشوف. طبعا الميزة بعدين في الاتصالات أن المكاتب محطوط اسم اللي موجود فيها، فتمر تلقى والله واحد اسمه عبد الله محمد فلان، أنا أبو محمد كيف الحال، ورجال يحسبك جاي تسولف وتدري أنت جاي لمين. وبالفعل صرت أجي أمر على أساس إني أكون علاقات مع الناس هذه فقط، لا أكثر ولا أقل. ما كنت أعرف حتى وش أبغى، بس كنت عارف إيش معنات العلاقات، إنها تعني لك شيء ولا؟ نعم. يعني فهمت. شوف، دائما حتى لما أشكر أبوي على شغلة، يعني في مرة نسولف كذا، قلت طبعا هو نوعا ما أنا أعتبره يمكن غير لائق، لكن أقول له إذا أنا في حياتي إذا اخترت شيء واحد بشكركم عليه هو المدارس اللي حطيتوني فيها. لأن العلاقات اللي طلعت فيها من المدارس بالنسبة لي علاقات لا تقدر بثمن كمعارف. وأعتقد هذه بعض الأشياء المحورية اللي تغير في حياة الإنسان مستقبلا. ممكن ما هو بشرط أنها يعني أقول لك حياتك إذا أنت ما رحت وكونت علاقات من الصغر فما عندك حياة، لا، لكن تسهل لك المسار. الواسطة وش هي؟ علاقات في الأخير يعني. فهذا المبدأ موجود في كل شيء. فإذا تبغى تدخل، تبغى تعرف مكان، أنا كانت كان عندي جزئية أني لازم أعرف أحد داخل المكان. الجزء الثاني كيف أعرف معلومات عن المكان وهو ما يطلعها أساسا. فكانت هذه الفكرة. فبدأت بديت المعارف داخل الاتصالات من خلال الدونت. يعني أعتقد دنك دونت تربحه أكثر مني من وضع الاتصالات. بعدين طبعا تقعد تسمع، بدأوا الناس يحسون بأريحية انك تسولف معاهم، تجلس وانت مار. طبعا هذا شغال رادار قاعد يسمع وش قاعد يصير، فأسمع عن المشاريع اللي يطرحونها. من خلال هذه العلاقات. وش كنت تبغى يعني يوم وانت رايح؟ وش اللي انت تتوقع انك لو عرفت ناس تحصل؟ أبغى أعرف وش المشاريع اللي عندهم عشان أقدر لأنه في الأخير ذاك الاتصالات كلها شغلها منافسات. فكيف تدخل في منافسة وانت ما تدري عنها؟ انت لا تزال في الشركة اللي قبل؟ أنا لا زال في الشركة اللي قبل. فرحت مؤتمر في ألمانيا، وكان في هذا المؤتمر كان في حل. ذاك الوقت كان الGSM اللي اليوم يقام في برشلونة كان يقام في فرنسا. كانت في شركة حقت يسوون خدمات الMMS filtering. خدمات الMMS الرسائل كان يسوون لها filtration. الفلتر وش كان؟ الصور المخلة بالأداء، بالأشياء الأمور هذه، بعض الكلمات يسوون لها filtration عشان ما توصل جوالك. طبعا اليوم الناس تشوف هواتف ذكية، احنا نتكلم على ما قبل هذا العصر. فكانت الشركة هذه تيجي، كانت أول شركة إيرلندية اسمها دافتوف موبايل. كانوا هم أول ناس يقدمون هذه الحلول ولسه ما عندهم ولا عميل. جيتهم أنا طبعا في المؤتمرات. والعميل هنا ممكن يكون زي اللي هي STC، شركات الاتصالات. بالضبط. طبعا أنا جيت دائما في المؤتمرات ما أروح للشركات الكبيرة، أروح للشركات الصغيرة، لأنك هذه اللي تبغاهم. يعني هذه اللي أصلا حتى عندك فرصة للنقاش معاهم. تبغى تأخذ شغل علاقة حصرية ما راح تأخذها من الصغير. الكبير مو فاضي لك، الكبير أوريدي داخل ولا حتى عارف العميل اللي هو يبغاه.
فرحت لهذول الجماعة واتفقت معاهم. ليش؟ لأن إحنا كمجتمع محافظ لن نقبل يعني الصور المخلة. يعني معنى آخر، الاتصالات عندها دافع وحافز أنها تنفذ هذا النظام. رحت جبت الشركة وجينا دخلنا مع الاتصالات، طبعا وقعنا علاقة حصرية معاهم. في النص جو الاتصالات قالوا خلاص بننزل منافسة هذا الموضوع، أقنعناه بالحلول، جربوه، فقالوا خلاص احنا بننزل منافسة لهذا المشروع. جو اشتغلوا طال عمرك على المنافسة. طبعا احنا غير مؤهلين في الاتصالات، يعني هذه كانت الثانية. طبعا استفدت انه على اساس نشتغل على هالمنافسة هذه كان لازم يأهلونا، وأهلونا بحكم معانا شركة أجنبية. ولكن يبغون ملاءة مالية، يبغون شركة أكبر وإلى آخره. بعدين بشكل غير مباشر شركة أخرى فازت بالعقد، لكنهم يطلبون يشتغلون مع الشركة هذه. فجيت أنا كلموني الإيرلنديين قالوا ترى صار الوضع بهذه الطريقة وما يقدرون يسوون أي شيء إلا إذا أنا فكيت الحصرية. اعتبت حنا عندنا عمولة نأخذها، في الأخير يهمنا أنه نستمر، نشتغل معاهم أهلا وسهلا، لكن الدعم الفني يجينا. فأخذنا إحنا عقود بالباطن، هم إحنا اللي جايبين الشركة. غيرنا على قولهم أجن، يعني شوف أخواننا في الشام يقول لك بدك العنب ولا الناطور. يعني أنا ما أبغى أروح للاثنين، عارف نفسي في الحالة هذه عندي خيار لازم ألتزم فيه، يا العنب ولا الناطور. قلت أوكي أبى أخذ الحافز المادي من هذا الموضوع، لكن العلاقة كذلك موجودة. فكيناها للشركة. في وقتها قالوا بنعطيك 5% من الشركة، لأنه كان أول مشروع كبير بالنسبة لهم. الشركة كانت صغيرة جدا، طبعا أنا ماني مستوعب هذا الموضوع، أنا شايف ستاند صغير بس يعني الشركة كلها كانوا 5 أشخاص. قال بنعطيك 5% من الشركة. هذا درس من أقصى الدروس اللي تعلمتها في حياتي. 5% من الشركة حقتهم. شركاتهم لسه توها ما تسوى شيء. يعني طبعا هذا شوف الخبرات التراكمية اللي تطلعك بعدين في الفنشر كابيتال. جيت قلت طيب وقعوا لي على 5%. بعدين قلت لا أنا أبغى 5% هذه كاش. قالوا خذها حصة. قلت لا أعطوني كاش. 5% هذه تقريبا أعتقد إذا ماني بغلطان كانت يمكن $150,000 أو شيء من هالقبيل. طبعا أتكلم مع واحد توه كم سنة متخرج وتقول له المبلغ هذا، كان بالنسبة لي يعني حسيت أني عارف نصر عليهم اللي صار في الموضوع هذا. طبعا ليش أنا أقول لك كان من أقصى الدروس؟ بعد عقدهم على الاتصالات توسعوا لأمريكا وأخذوا عقد مع ياهو على أيام عز ياهو. هذا كلام 2000 إذا ماني بغلطان أعتقد أنه 2005. خذوا عقد مع ياهو للفلتريشن، ووصلت قيمة الشركة إلى $150 مليون. تعال يا نبيل عض أصابع الندم يعني 5%. يعني بالنسبة له بحس إني عارف، قال الحمد لله حل عن سمانة شوي. وما زلت أتواصل معاهم وكل فترة يذكروني فيها يعني في الموضوع. لكن كل دقة بتعليمه. والله شوف، هو أنا بالنسبة لي يعني لو أرجع حتى للظروف وبالمعرفة اللي كانت في راسي ذاك الوقت يمكن كنت أخذت نفس القرار حتى لو تكرر الموقف هذا عليه 10 مرات، لكن تعلمت منه أكيد. لكن طبعا مواقف تختلف. فهذا الشيء دخلني على الاتصالات وخلى صار وعرفوني شباب اللي في الاتصالات انه شيء من لا شيء، يعني لا كانت فرصه لا كانت منافسه، واشتغلنا وطلعنا بهذا الموضوع. جت شركه الحاسب العربي في عام 2005 وكانوا يدورون احد يمسك قطاع الاتصالات داخل الشركه، وكلموا كذا شخص في شركه الاتصالات السعوديه، وكان اكشلي بتوصيات من بعض المدراء في الاتصالات السعوديه للعضو المنتدب في ذلك الوقت في الحاسب العربي. واذكر قابلتهم، كانت المقابله اذا ماني بغلطان يا 1 ديسمبر او قبل بيوم، لاني اذكر انه وظفني اون ذا سبوت وداومت 1 ديسمبر او 1 نوفمبر، بس اذكر انه كان اول شهر يعني على طول. وكانت الصعوبه جيتهم بعدها فتره، قلت انا الصعوبه اللي مواجهتني معاكم انه الناس مستوعبين الشركه كشركه IT تقنيه معلومات وليس شركه اتصالات. بعدين يعني كملنا شغل، مشينا 2005 2006. في نهاية 2006 جيت واقترحت عليهم أن تؤسس شركة جديدة في مجال الاتصالات مخصصة، لأن كان ذاك الوقت الكلام عن الرخصة الثالثة للهواتف المتنقلة، أنها بتطرح من هيئة الاتصالات.
بيسكلي مين اللي ما دام في رخصة جديدة في شغل جديد. فقالوا طيب حطيت خطة العمل اللي موجودة للشركة هذه، وقلت لابد أن يكون عندنا شركاء آخرين، لا تسنون لحالكم. من العلاقات والمعارف، كان في معارف هيئة الاتصالات. طبعا المتابع للرخصة الثانية لما طلعت كانت موبايلي لما أخذ الرخصة أتوقع إذا ماني بغلطان كانت ب 12 مليار. ثاني المنافس الثاني طبعا اللي خسر كان زين إذا ماني بغلطان كانوا ياهو 9 أو 10 مليار. فكان وقتها الحمامة تقول إنه اللي ممكن يأخذون الرخصة الثالثة غالبا المنافسة بين أوراسكوم المصرية وزين في الكويت. اللي سهل علي اني اتكلم معي للحين، انا كانت فكرتي وين انه بشوف من اللي بيفوز وبحاول اشوف شركه من نفس البلد اللي تعاملت مع هذه الخطه بالنسبه لي واضحه، بس ادور اللي بيفوز. اوكي. ان اذا كان والله اللي بيفوز مصري تبغى شركه مصريه، هذا اللي بيفوز، او مو شرط شركه مصريه بس شركه تعاملت مع اوراسكوم او عندها تاريخ جيد معهم، وكذلك مع زين. اللي سهل العمليه انه هيئه الاتصالات اخرجوا أوراسكوم من المنافسة من المرحلة الفنية، فما وصلوا أصلا للمرحلة المالية، فخلاص كان واضح. فكانت بالنسبة لي قلت هو ما كان واضح، بس بالنسبة لي قلت حط رهانك على زين. بديت أتواصل مع شركة اسمها شركة المستقبل للاتصالات، كانت وقتها شركة مطروحة في السوق في الكويت، كان هم وكيل نوكيا وكذلك، هم بنوا شبكة الجزء الأكبر من شبكة زين في الكويت وفي البحرين. رحت تواصلت معاهم أننا نبغى نكون شركاء وحنا يعني قصينا القصة على قولهم. قال والله احنا نتكلم معاكم ونتكلم مع شركة أخرى اسمها بعد، شركة اتصالات تابعة لمجموعة بن لادن. طبعا بعد شركة جيدة يعني كبار، كيف انك تنافس؟ طبعا احنا الفرق بيننا وبين الكلام اللي انا كنت اللي طارحه عليهم وبين بعد تقول احنا تعالوا اشتغلوا معانا، انا كنت اقول لا نأسس شركة جديدة بالشراكة ما بين الطرفين ونشتغل. فجلسنا فيه، ما كان في يعني الكويتيين أذكياء ترى، ما يعطونك على قولهم يعني ما يقضبونك أي خبر لين ما هم يتأكدون بنسبة 100% من طرفهم. فما كانوا أصلا عندهم سعي يدخلون السوق إذا زين ما دخلت، أتوقع يعني هذا طبعا افتراض. يوم فازت زين بالرخصة أخوك ركبت الطيارة ورحت الكويت، ما تكلمت أصلا، قلت بجيكم. رحت استقبلني، كان عندهم المدير العام اسمه نجيب العوضي، أنا ما أعرف إذا تذكرون اسمه ولا ما تذكرون، بس يعني أنا على قولهم جاي كاب بن عفشي. لا قل لي تبي. فقابلته قلت والله حنا كذا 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 وحنا جاهزين والآن مستعدين خلاص نتفق على الشراكة اللي موجودة، وأوريدي أصلا قاعدين نتناقش من فترة. قال لي والله حنا يعني نقدر زيارتك، ولكن حنا بنروح مع بعد. طبعا تخيل نطالع طيب متحمس ولك شهور قاعد تفاوض، وفي الأخير يجي يقول والله احنا رايحين للطرف الآخر. قلت لا حول ولا قوة إلا بالله، يعني على قولهم شربت قهوتي السلام عليكم قلت الله يوفقكم. يعني في الأخير أنا ببدأ أدور حل بديل فقط لا أكثر ولا أقل. أنا بالنسبة لي كانت الفرق اللي بيصير بتواجد شريك كويتي أني ماني مضطر أدقدق أبواب، في عندي أحد العلاقات أوريدي يعني قائمة، تعرف من تكلم وتبدأ تشتغل على طول. فكان سواق الشركة بيرجعني الأوتيل، وحنا في المصعد نزل واحد ثاني، يعني مو نزل، إحنا بنطلع المصعد بننزل تحت، جاي واحد من المصعد نازل، لقانا في المصعد اسمه صلاح العوضي. نجيب هو المدير العام، صلاح هو الرئيس التنفيذي للمجموعة كلها. وإحنا نازلين قال شاف السواق، قال لي سلم علي، قال أنت كنت عندنا هنا؟ قلت لي نعم. قال من معي؟ قلت أنا. بقول أوه هو عنده خبر بالمفاوضات بس ما يعرف إيش اللي قاعد يصير. قال لي ها شلون بشر أموركم زينة وكذا؟ قلت والله الله يبارك لكم، أنا سمعت لكم رايحين مع بعد وكذا. فقال للسائق اللي كان موجود قال خلاص روح أنا بوديه. المهم فحنا في السيارة قال لي وش اللي صار؟ قلت والله حنا جايينكم يعني بالنسبة لنا حنا مستعدين وأمورنا جاهزة، ولكن أتفهم القرار من إدارتكم. فقال لي أبى أجلس معك شوي كذا. المهم جلسنا في الأوتيل،
قال أعطيني باك جراوند عن المجموعة عندك. وشرحت له إحنا وش نسوي وخطتنا وليش أصلا رحت أنا في الاختيار هذا. قال أخ نبيل اسمع، يقول أنا رئيس تنفيذي للشركة وأنا أقول لك حنا وياكم. طبعا أنت تخيل سبحان الله، يعني عارف اللي يعني ما بين لحظة وأخرى تغيرت الدنيا. أنا ما أعرف وش قاعد يصير، بس واضح أن في بوليتكس داخلية في الشركة. كتبت حنا يعني أبرك الساعة بالنسبة لنا. ورجعت يعني أنا لو كانوا كلموني الشركة وأنا طالع وفي المصعد كنت بقول خبر، ووصلت أعطيت خبر ثاني يعني obviously. وبدأنا في الشركة، أسسناها ما بيننا وما بين كان اسمه إرشاد المستقبل للاتصالات. يعني هذه كانت بالنسبة لي يمكن أعتبرها ثاني أكبر ستارت اب، لأن بديت لحالي. اليوم اللي أنا تركت فيه الشركة كانت فيه حدود 300 موظف، وفيها قصص كثيرة. يعني حنا مثلا شبكة الحج في السعودية يمكن كثير ناس ما يعرفون. شبكة الحج تعتبر من أكبر الشبكات داخل المملكة، بالذات في المشاعر بحكم كثرة الناس والضغط. وبعدين دائما أنت لما تيجي تصمم شبكات الاتصالات تصممها على الطاقة القصوى اللي أنت متوقعها. فمشكلة أنت عندك فترات بسيطة في السنة اللي تصل فيها للطاقة القصوى هذه، بس ما تقدر يعني اليوم في جسر عرفة مثلا ولا في أماكن أخرى ما تقدر بأي شكل من الأشكال أنك تخاطر، وبالذات عندك وفود وناس كثير جاي من برا. فما أدري تذكر ولا لا أيام زمان، أيام ما برضو الجوالات القديمة، دائما في العيد ورمضان الناس كانت ترسل تهنئة، تعلق ترسل أول يوم عيد توصل رسالة ثالث العيد، كذا العيد قضى والناس نسيت وانت رسالتك تقول كل عام وانت بخير. فكيف انك توصل لهالكباسيتي؟ كان السبب الرئيسي فيها ان التصميم النظام يصمم لطاقة قصوى معينة، ما يتوقع انه يصير فيه زخم او دروب في يوم واحد. ومن غير المعقول انك تيجي تصمم كل شيء عشان يومين في السنة وباقي السنة ما في شيء. طاقة قصوى عالية جدا يعني 3 مليون بالضبط. فكان في شركة مسيطرة على أعمال التشغيل لشبكة الاتصالات السعودية على عبر السنين في الحج، ونفس الشركة اشتغلت مع موبايلي. فكان بالنسبة لنا يعتبر اختراق كبير أن يوم جت زين قدمنا على المنافسة وفزنا فيها. وجزاهم الله خير. ما يعني هذا أنسب الفضل بعد الله سبحانه وتعالى الفريق العمل اللي كان معي، يعني ما يعني ناس بكل ما تعنيه الكلمة معنى يشد فيهم الظهر. والسنة اللي حنا أدينا فيها الشغل أذكر أن جت سيول في مكة، طاحت شبكة الاتصالات وطاحت شبكة الموبايل وبقت شبكة زين. مو عشان حنا هنا الفرق الكبير، حنا على قولهم اشتغلنا شغل أهل مكة أدرى في شعابها. جبنا أهل مكة اشتغلنا معاهم. كانت أغلب الناس ما يعرفون كيف يدخلون، طبعا يفكرون أن ندخل سيارات في المشاعر. إحنا لا سيارات ولا شيء، دبابات. طال عمرك المهندس قاعد على دباب وفي واحد من أهل مكة معاه يعرف الشعاب ذي ويمر فيه. أخذنا الاستراحة قلبناها مكتب، سوينا فيلم حسن يعني. ومقلبنا بعدين راعي الاستراحة جاي يوم شافنا بنيناها وضبطناها قال اطلع برا. لكن كان تحدي كبير جدا. وبعد اشتغلنا السنة اللي بعدها، فكان يعني في أحيان أشياء صغيرة يمكن مردودها مو مالي، لكن بالنسبة لي كنت أشوفها أنها هي أكبر من فرحتي بالعوائد المالية اللي كنا نحققها كشركة. بالمناسبة أول مشروع أخذناه في الشركة كان خسران، يعني على الأكسل وأنا شغال وقاعد أقدم العرض خسرانين 980 ألف ريال. رحت للإدارة قالوا يا ابن الحلال خسائر. قلت معليش، يعني في مبدأ في البزنس لو بترجم حرفيا هو انك تشتري البزنس حقيقة. طبعا فكرة انك تشتري او يقول لك you're buying the business، الفكرة فيها انك تخفض السعر بحيث انك تفوز بالعقد، وبعدين انت بس في نفس الوقت ما تسويها لا احد يسمع الكلام ويحسب انه اسويها وكل مرة هتقعد خسائر طول حياتك. لابد تكون متوقع شيء لاحقا عشان تبني اسمك عليه. هذه الحركة سويتها كذا مرة، يعني ان شاء الله ما تكون عادة، بس سويتها في شركتين او 3 شركات يمكن. الواقع أنه في صح كان 980 ألف، لكن في نهاية السنة خفضنا الخسارة بشكل كبير وأخذنا عقود تقريبا يعني أتوقع وصلنا 12 مليون أو شيء من هالقبيل، بس بسبب خسارة عقد واحد، يعني مو خسارة في عقد واحد.
غيابك. يلا حيو. يا هلا ومرحبا ألف. يا هلا والله، معك سعود، كيف أقدر أخدمك؟ ولا يهمك، بتجيك الرسالة الآن. أكيد، تفضلي أسمعك. اي نعم، هذه بكره ان شاء الله باذن الله الساعه. اليوم صار يخدمك اللي يفهمك من اهل الاهل وين ما كانوا. التحيه سعوديه. وانت في هذه الشركه صفتك شريك مؤسس؟ انت كذا يعني. شوف، المفروض الاتفاق اني شريك مؤسس. يا ليتني كنت أعرف عن سيليكون فالي ذيك الأيام، ما كنت أعرف. يعني كان الاتفاق مع الجماعة إنه أي شركة أدخل في تأسيسها من الصفر إنه يكون لي 5% من الشركة. أنت تقول يا جماعة أخوياك ناس زي كذا يعني؟ لا، أنا كلها طبعا كنت شغال مع نفس المجموعة اللي شغال. يعني أنا كل الشركات اللي أسستها على فكرة من بعد انضمامي للحاسب العربي كانت تحت نطاق الحاسب العربي. فكانت شركة الاتصالات كانت شراكة بين الحاسب العربي وبين المجموعة شركة الاتصالات في الكويت، المستقبل الاتصالات في الكويت. لما جينا أسسنا الخبير الرياضي كانت شراكة ما بين الحاسب العربي وبين مجموعة المقيرن. علما أنه حتى أصحاب الشركة ما كانوا يعرفون. أنا كنت أروح أفاوض وأخلص وأجي، هم على التوقيع. في بعض الحالات ما قابلوا الشركة إلا بعد 3 شهور أو 4 شهور من العمل. فكان هذا الاتفاق اللي بدينا اشتغلت معاهم عليه. كان اتفاق إن شيء أنت تسويه من الصفر يكون 5%. نعم. ما كنت مرة حبيب. ما أقول لك يعني عشان كذا الحين شوف لما تدخل فينتشر كابيتال أقول لك تكون صح مرة، يعني عارف في عندك أشياء كثيرة أخذتها كذا وقاعد تقول شو صارت. إيه لا أنت علقت على 5% حقت هذولاك. الله يعني 5% ولا شيء. طبعا هو للأسف اللي صار، يعني لو بنمشي على قولهم في السنين بسرعة شوي، في عام 2011 بعد تأسيس الخبير الرياضي جيت وقلت للجماعة أنه كنت أبغى أشتري بيت. فحاولت أني أقدم، أقول للجماعة أبغى $1,000,000 في الحصة هذه لها قيمة أيا كانت القيمة هذه، يعني عطوني على قلبي ضمان الحصة هذه. فأذكر قالوا كان عضو منتدى بذاك الوقت يقول روح وشوف، احنا عندنا عقد مع البنك الفرنسي كوربريت، عقد شركات، اطلب قرض منهم يعطونك. ليش أخذ قرض وفي حصص موجودة يعني؟ اللي حصل رفضوا. طبعا لما جلست أضغط في الموضوع أن أبغى، قلت ماني ماخذ من البنك، يا من عندكم ولا شوفوا حل آخر. وفي نفس الوقت أبغى أثبت، لأن اللي بيننا إيميلات على الحصص هذه. ما في عقود. لا طبعا شوف، في نقطة مهمة هنا، ويمكن تكلمت فيها أنا بشكل عام. طبعا أنا مواليد الخبر، لكن ما كان عندي جنسية سعودية ذاك الوقت ولا الآن. فالنظام ما يسمح لك أنك تتملك بشكل مباشر. ما استثمار أجنبي توه يجي أو في آخر كم سنة. أنا أتمنى أنه كان النظام ذا موجود من أول. فبشكل عام أنت تحت رحمة اللي قاعد تشتغل معه. للأسف يعني أنا أحاول أختار كلماتي. اللي حصل يعني عشان أقفل هذا الجزء، أن جوجا صار أنه مالك شيء في الشركة. طيب، ووقعت ورقة في عام. هل كانت تسوى أصلا؟ والله إحنا كانت العقود اللي عندنا بس في شركة في ذلك الوقت في الخبير الرياضي تقريبا حدود 140 مليون ريال. يعني وأعرف ربحية الشغل اللي قدامي. أنا قاعد أدير في ذاك الوقت 3 شركات. راتبي عالي ما راح أقول لك لا، لكن المسألة أنا ماني بداخل عشان راتبي عالي، لأني قاعد أدير 3 شركات وقاعد أقضي لي في اليوم 16-17 ساعة في المكتب. يعني واحدة من المعلومات اللي الناس ما تعرفها، صلحت مكتبي كلفني حدود 25,000 ريال. طبعا لاحقا كانوا يستفسرون يقولون أكيد دفعها لأنه قاعد يأخذ فلوس، أو أحد داخل الشركة قال هالكلام. بس أنا كنت أسويها لأن أنا جالس في المكتب الوقت اللي أقضيه أكثر من أي مكان ثاني في حياتي، فأبغى أجلس مكان أنا مرتاح. طبعي أنا من النوع اللي أبغى أريح نفسي بس مو على حساب الشركة. فدفعت من جيبي ورغم أنه مبنى الشركة. فاللي حصل أن جيت وقلت لهم لما صار الخلاف هذا،
استخدمت بعض الأشياء كانت أنا بالنسبة لي غريبة جدا، لكن اللي حصل أن جيت وقالوا ما في شيء، قلت أجل بمشي، استقلت on the spot، يعني إحنا جالسين قلت أنا مستقيل. قالوا شلون؟ زعلوا، قالوا أنت قاعد تتركنا في أكثر وقت إحنا نحتاجك فيه. كثير ناس ما تعرف، طبعا كان عندنا وقتها العقد طبعا على التلفزيون، شغل كله بيطلع على التلفزيون كإنتاج تلفزيوني. قلت لهم اشتغلت شهرين تقريبا وأنا مستقيل، ما حد يعرف الكلام هذا، واشتغلت بنفس يعني على قولهم الذمة والضمير كأني قائم على العمل هذا لآخر يوم. ذاك الوقت كلمني الأمير تركي بن سلطان الله يرحمه، كان وكيل وزارة الثقافة والإعلام، وقال لي تعال اشتغل معنا امسك المشروع، لأن عرف بالموضوع اللي حصل. قلت لا أنا ما أبغى أدخل، لأني أنا ماني جاي أسير عدو لأحد، ولا جاي عشان والله فلان أخذ شغلة وأنا بقعد أردها له. ما أعتقد هذا فكر صحيح، يعني هذا مضيعة وقت. لكن هم يوم جيت أترك قالوا عشان نتنازل عن كفالتك توقع عدم منافسة 5 سنوات. كثير ناس ما تعرف عدم منافسة هذا العقد اللي وقعته انتهى في سبتمبر، لا في شهر 6 في يونيو 2018. طبعا نتكلم الحين أسست شركات، 3 شركات في 3 مجالات مختلفة. وقتها قعدت أقول الحين وش بطلع أسوي إذا ما أقدر أنافسهم في هالمجالات دي وما أقدر أشتغل في هالمجالات هذه، وش بتسوي يعني؟ هذه واحدة كانت في النقل التلفزيوني الرياضي، نعم، وشركة في الرياضة وفي الاتصالات، وهي أصلا خلاص يعني هذه خبرتك، يعني ما في إلا أطور خبرة جديدة في مجال. قلت مش أسوي يعني والله أقسم بالله إني قايل هالكلمة، قلت ما يفتح مع الخضار، قلت مو معقول يعني هذا اللي أعرفه. وفي ذلك الوقت طبعا وافقت، لأن ما كان في مخي إني في أي يوم من الأيام بطلع بالسعودية. يعني أنا شايف نفسي حياتي خاصة، هذا بلدي، هذا اللي أعرفه، مولود هنا وجالس هنا وحياتي كلها هنا، ولا في حياتي. طبعا رحت ذاك الوقت لهيئة الاستثمار، كنت أبغى أحول لاستثمار أجنبي وكذا. قالوا طيب أثبت إن فلوسك جاية من برا. قلت طيب أنا مولود هنا، في حياتي ما طلعت قرش واحد برا السعودية، يعني إذا سافرت أخذت اللي على قدي هذا حق الإجازة ورجعت، غير كذا ما في. قالوا لا أطلع برا خذ أغراضك وتعال من جديد. صراحة قلت طيب كم 2014 كذا؟ لا وين 2014 قدني رحت أمريكا في 2013. فقلت لا ما دام الدعوة زي كذا، جلست يعني أقلبها في مخي وش بتسوي. صدقا جاء في بالي موضوع الفنتشر كابيتال، التراخيص ما كانت موجودة، لأن جلست سنة بعد ما تركتهم في 2011. قعدت 2012 أفكر، يعني اشتغلت أعمال استشارية بشكل عام، لكن والأنظمة كانت متغيرة، ولا أبغى أصير غير نظامي. هذه كان فيلم ثاني يعني. لا تبغى تدخل لك، ما هي مسألة أنك تصير متستر ولا لا، لكن ما يعني لوية الذراع اللي جتني كانت مؤلمة جدا. فجيت بعدها قلت تدري أروح أمريكا. بالفعل رجعت كذا في يوم والله ما أنساها، رجعت في شهر 6، رجعت لزوجتي قاعدة قلت ترى بعد شهرين بنروح أمريكا. طبعا ليش شهرين؟ لأنه كان هذاك الوقت يعني قبل شعبان نهاية رجب، وقلت له خلاص بنصوم ونعيد مع الأهل هنا خلاص. وطبعا عندي بنتين ذاك الوقت، يعني أنت حتى رايح. قلت وش بروح؟ قلت والله ما أدري، أنا كنت أروح أمريكا بشكل مستمر يعني من قبلها ب10 سنوات، لكن وقتها وأنا رايح يعلم الله سبحانه وتعالى أني ما أعرف إيش بسوي. الشيء الوحيد اللي أعرفه أن بأسس شركة، وش هالشركة ما أعرف، لكن أعرف أني بحاجة. ما كان عندي التخوف، لكن أعرف أني بمر بمرحلة صعبة. كان الأبسايد غير معروف، يعني الشيء الأفضل اللي ممكن يصير، لكن الشيء اللي كنت أنظر له أسوأ شيء. طبعا أنا ما أبغى أسيء لمهن معينة، لكن أنا أتكلم كواحد كان في يوم من الأيام رئيس تنفيذي 3 شركات. أسوأ شيء كنت أشوفه أني بشتغل على تاكسي وأوبر وانتهينا. فهذا كانت الخيارات. فأنت تخيل فعليا أنت قاعد الجاب الكبير بين الحاجتين اللي أنت قاعد تفكر فيهم. رحت أمريكا في ذلك الوقت وبديت طبعا أفكر. بس كيف رحت برضو؟ كيف وش تحت أي فيزا؟ إيش كانت؟ رحت فيزا سياحة. سياحة. رحت فيزا سياحة.
استفدت من الجنسية الإريترية في حالة واحدة، كانت المرة الأولى اللي في حياتي أحس في فائدة لهذا الموضوع. عمي معارض للحكومة الإريترية، فلما رحت هناك قدمت لجوء، قلت والله عمي أنا ما لي شغل بالموضوع، بس عمي معارض. يعني قالت لي كيف تقدر تثبت؟ دخلت شافت الاسم، قالت لاست نيم، قالت هذا عمك، قالت الكيس حقك ماشي أمور. وخلال فترة ما الموضوع هذا قاعد يمشي مع محامية الهجرة، رحت استأجرت لي ديسك في سان فرانسيسكو في كووركينج سبيس. طبعا اشتغلت، وهذه أحد يعني يمكن القصة غير معروفة. تشوف أنا making sure الأشياء اللي ما عمري قلتها قاعد أقولها عندك. يعني قبل لا أروح كان يجيني سنويا أبو سعود فيصل الخميسي. طبعا تربطنا علاقة منافسة وتحولت إلى صداقة، لأن بدون مبالغة ما شاء الله عليه أبو سعود مبدع. في 2005 و2006 و2007 وبداية الإنترنت والشبكات الاجتماعية والأمور هذه، كان أي أحد بيجي السعودية يدور أحد يشتغل معاه. ما في فعليا الناس اللي جايين بفكر متجدد يا يروح لأبو سعود يا يجيني. فدائما اللي يجيني يقول ترى أنا قاعد أكلمه، واللي يروح له يقول ترى أنا قاعد أكلم نبيل. فكان يجيني يقول لي تعال نشتغل مع بعض، تعال نشتغل مع بعض. فكل سنة يجي يعرض علي وظيفة. طيب أبو سعود كم الراتب؟ يجي يعرض علي الراتب اللي أنا قاعد أخذه. قلت له أبو سعود ما ينفع، إذا بجيك على بريميوم، ماني بجيك على نفس الراتب اللي قاعد. المهم وتمر السنة، نجي السنة اللي بعدها يكون راتبي يرتفع، هنا يعرض هو راتب جديد. المهم كل سنة نشتغل كذا. يوم جيت أروح أمريكا تكلمت معه، قال اسمع دامك رايح الحين ما في منافسة، لا تقعد كل مرة تقول لي منافسة ما منافسة، خلينا نشوف طريقة نشتغل فيها مع بعض. قلت طيب. كان عندهم شركة، هو طبعا في شركة هو تكلم عنها، الشركة اللي في سنغافورة، وكان شغال بشكل ممتاز جدا. كان عندهم منتج اسمه ديجا. طبعا هذا المنتج احنا الحين نتكلم عام 2014. هذا المنتج اليوم لو كان موجود كان بكل ما تعنيه الكلمة معنى قتل شيء اسمه إيموجي. اليوم شفت اللي تشوف البيتموجي في سناب شات وغيره، كان منتج فعليا يسوي لك سكان يطلع لك نفس اللي قاعدين يسوون سناب اليوم، كان هذا الشيء يسوي في 2014. يعني أنا طبعا مسوي سكان للسيستم. طبعا يوم جيت شفت الشغلة هذه قلت اسمع، هم كانوا يبغوا يطلعون بتطبيق خاص اسمه ديجا. ما أعتقد أن تبغاه يكون تطبيق خاص، لكن خلينا نشوف. ووقتها قلت خلينا نتكلم مع شركات. أعتقد أن بديت أشتغل على عملية أنه خلينا نسوي بطريقة أنه يتم الاستحواذ عليه. سوينا، وإلى اليوم عندي برزنتيشنز اللي سويتها ذاك الوقت. برزنتيشن عشان لو تذكر باث، تطبيق باث، رحت قابلتهم. واتساب، سكايب، الفكرة إنهم هذول يشترون، وفيسبوك ماسنجر. أنا طبعا علشان أعرض عليهم كلهم، مدمج فيه. فكان، وعلى أساس أخذت لي مكتب في سان فرانسيسكو، جلست وأقابل الناس وأجلس معاهم وأتكلم. فكان مدخل، حتى عرضت في تك كرانش في نيويورك، أخذت لي ستاند أعتقد أنه موجود حتى في يوتيوب، وعرضت أنا كنت مؤمن جدا باللي صار. صار في اختلاف التوجه يمكن عندهم، يمكن كانوا يبغون يعني مردود سريع، لأن البزنس هذه بالذات فيها يعني تكاليفها دائما مرتفعة نسبيا وتأخذ وقت لما تشوف المردود. رحت قابلت حتى المجموعة الموجودة عندهم في سنغافورة. فالمهم هذه كانت مدخل لي إني أعرف الناس في أمريكا. قضينا منها. جاء شركة، يا أخي والله ترى كل ما أتذكر أشياء أضحك مع نفسي، لأن المواقف تعرف ترجع لها بعد سنين تكتشف فيها أشياء غريبة. جاء بعدها أحد مدراء الاستثمار في السعودية وقال لي في أحد الأسر يبغون يستثمرون في تطبيق في نيويورك، كان تجارة إلكترونية على شبكة اجتماعية، كثير من الأشياء اللي اليوم نسمع عنها. برضه هذا الكلام كان في نهاية 2014 تقريبا، النص الثاني من 2014.
وأن إحنا ما إحنا عارفين نسوي تقييم فني. طبعا هو الحين هنا في كمان مصالح في الموضوع. هو ما عنده القدرة عشان يسوي أي تحليل فني، في نفس الوقت ما يبغى العميل يروح لحد ثاني، لأن تعرف بالذات حقين البنوك والاستثمار يبغون يحافظون على علاقات يعني تحت يدهم قدر الإمكان. فتبدأ أنا أسوي لك إياه. التحليل الفني يقصد فيه إيش؟ يعني التكنيكال فالويشن للشركة، لأنهم عارفين هل فعلا هذا التطبيق له قيمة ما له قيمة، وش وضعه فنيا، هل فعلا يسوى ولا ما يسوى. إيش خلاه يتوقع أنك تعرف؟ لأنه يعرفني من أول، هو يعرفني، يعرف خلفيتي يعني في الشغل. فقلت لا أبد ما في مشكلة. رحت جبت لي 3 أمريكان، وبيسكلي يعني حطيت تيم وبدينا نشتغل على نسوي اللي هو اليوم احنا قاعدين نسوي الدو ديليجنس، اللي فحص نافي للجهاله اللي احنا نسويه اليوم في الفينشر كابيتال. والله هي على قولهم بانت الموارد من اول يوم، بس لان العميل كان مصمم وعاجبه الموضوع، يعني هو مقتنع ان المساله هذه صحيحه. جانب منها لأنه يعرف أعتقد أنهم كان في علاقة دراسة بينهم وبين أحد الشركاء المؤسسين في الشركة. طبعا مين الشريك المؤسس في الشركة؟ لينزي لوهان، مغنية أمريكية أو ممثلة الظاهر. من مستثمر معاهم. شوف هذا الكلام أنا أقول طبعا 2017 كنت أقول في نفسي، حتى أو بالتحديد في نوفمبر 2016 قعدت أقول في نفسي لو أعرف هذا الحدث بيصير كان غيرت رأيي لفائدتهم. أنا ما شيء لي. الشريك أحد المستثمرين في الشركة كانت إيفانكا ترامب. يوم طبعا احنا التقرير واضح انه كان المؤسس الشركة كان أمريكي من أصل روسي، وفي يعني فعليا هم عارضين عليهم الشركة بيحطون $10 مليون استثمار، ومقيمين لهم الشركة ب$50 مليون. طبعا أنا مسوي تقرير قلت الشركة ذي حتى 5 مليون ما تسوى، لكن قلت أنت أصلا مدفوع لك تبغى تشتغل لآخر، يعني فعلا تعطي وتبغى في نفس الوقت تعطي البنفيت اوف داوت، إنه والله لو في يمكن أنا في تقييم شيء خطأ. هذا كله ما كنا قابلناهم. قلت لا بنروح نقابلهم. ورحت أذكر في نهاية شهر 1 لنيويورك عشان أقابلهم. وين تقابلنا؟ مكتب مايكل كون اللي كان محامي ترامب. فعشان كذا أقول لك يعني كان ودك تعرف قدام كذا وش بيصير يعني في السالفة. جيت قلت رجعت والله كتبنا تقرير أن هذا كله نصب احتيال اللي قاعد يصير يعني في الديل هذا. فما مش الديل. هنا فتح لي موضوع الفنشر كابيتال، لأن بديت يعني هنا كانت فعلا خلينا نقول شفت اللي يقول لك لمبة ولعت في مخك، أن في ناس عندهم استعداد يحطون فلوس بس ما هم عارفين كيف، وهم عارفين يقيمون الفرص هذه. لأن بالفعل رجعت لنفس الأسرة قلت لهم طب دام تحطون 10 مليون في شركة واحدة في هالمرحلة هذه، حطوا يا أخي 1 مليون في 10 شركات، يعني أفضل لكم وأريح. طبعا هم لا، لأن عندنا حنا طبعا دائما حتى شوف صاحب رأس المال حتى هو عارف إن ما هو متخصص وما هو عارف يقيم، بس يبغى يكون هو اللي جاب لك الشركة وقال لك اشتغل عليها يا عبد الرحمن، مو أنت اللي جبت الشركة وقلت له طال عمرك الشركة هذه زينة. فهذه نقطة طبعا الواحد المفروض أن يعني أنا أتخيل لو كنت صغير يمكن ما كنت فهمتها، لكن يمكن مع العمر وهذه فما استثمروا. هالأسرة هذه تحديدا استثمرت معانا بعد ما بديت شغل ب2 لكن بديت مع غيرهم. اشتغلنا طبعا بعدها كانت الحين أوكي طب أسوي فينشر كابيتال، بديت أسوي رسوم يعني خلينا نقول الخطوط العريضة للموضوع من العملاء اللي يعرفهم، الأسر اللي يعرفهم في السعودية. طيب هذول الناس متعودة على إما أنه يدخل في أسهم أو في عقار. لما تيجي تحلل خصائص الاثنين، العقار محسوس، دائما تسمع واحد يقول لك يا عمي اشتريها لو أروح أوقف على الأرض، والأسهم يقول لك يا عمي لو أبيعها في أي وقت حتى لو خسارة فلوسي في جيبي كاش بالنسبة لي أقدر أسيلها في أي وقت. تيجي تقول له ترى هذا شيء ما راح تشوفه بعينك وما حتقدر تسيله، أنت كأنك قاعد تقول له الدنيا ماشية شرق وهو يقول لك وأنت تقول له امشي غرب. طب كان وش الحل في هالمسألة هذه؟ أني أشوف أصول ما تطول عشان يصير منها تخارج وترجع له فلوسه، وفي نفس الوقت هو ما راح يستثمر لأنه والله عاجبه شغل نبيل، هو بيستثمر لأن الأصل هذا عاجبه. وهذا اللي خلاني أقعد أدور على شركات بكاركتر معينة إلى أن وصلت إلى سناب شات.
احنا في قسم التنقيب احنا نحدد وين اماكن البترول في السعوديه، واحنا اللي نقول وين ينحفر البير. يعني يوم جينا نرجع غرزت السياره، واذا غرزت السياره في الطين تحفر زياده تنزل اكثر. فمشيت زين صايم، وطلعت الشمس، يعني مشيت يمكن 3 ساعات متواصله. بعدين لاحظت لي المزارع من بعيد، كان في شهر الصيف ورمضان، 3 عمال طالعين فغرزوا في شبر رمل، كلمونا وطلعنا احنا للموقع على طول. راح دام ما قارب الساعة تقريبا، لكن للأسف ما في أي نتائج إلى الآن. سوف نعاود البحث إن شاء الله. علينا يا مرتضى، قبل ما أي واحد يطير لازم يمر على أبو عبد الله يشيك معداته. كانت أي جولة؟ سيريس كانت متأخرة. يعني أنا بالنسبة في تقييمي الخاص كان وقتها الشركة باقي لها من 2 إلى 3 سنوات حتى التخارج. طبعا هي الفكرة بالنسبة لي وين ما كنت مهتم أرجع الموضوع buying the business، ما كنت مهتم إني أنا أسوي فلوس، كنت مهتم إنه يكون عندي إنك تحط نفسك في الخريطة حقة الصناعة هذه. طبعا دي سناب شات ناس تحسب انه كان سهل، ترى يعني قعدت على اعصابي وبدون مبالغه. اللي يوم تحس نفسك رئيس تنفيذي، ويوم سواق اوبر، يوم رئيس تنفيذي، يوم سواق، ليه ما تم يعني. فجالس شو اسمه قاعد اشوف الفرصه، اشتغلنا عليها. طبعا رحت للشركه بكلمهم، جانا احد المستثمرين اللي قال بحط $100 مليون في سناب شات من السعوديه. طبعا هنا خلاص تنفش ريشك، تحس انك تكلم الامريكان وتحط رجل على رجل. $100 مليون. كلمت الشركه قالوا ما يهمنا الفلوس، مين اللي بيحط الفلوس؟ رجعت اسال عن طيب بتحطوها باسم ايش؟ هل باسم الشخص، باسم شركه؟ قالوا لا باسم شخصي. رحت كلمت الشركه. طبعا الشركات في امريكا كثير تعتقد انه مجرد ما تقول لهم بعطيك فلوس يعطوكم فلوس. هم يروحون يسوون شك، يبحثون، وفي نسبة يعني في نسبة ما هي بسهلة أنه ممكن يرفضون الفلوس. وهذا اللي حصل. قالوا الشخصية هذه ما نبغاها. هذا سناب شركة. طبعا دخلنا في فيلم. الحين كيف تقول لشخصية بهذاك الحجم أنه ترى شركة رفض؟ دخلت في فيلم ما عرفت أبرر الموضوع. فالمهم ووقتها ما كان في جرافين فنت. ما في جرافين. فنت بس مجرد طريق. لا بس أنا ما أبغى هنا نقطة رئيسية. أنا عارف أنا إيش أبغى أسوي، لكن ما أبغى أسير وسيط، لأنه إحنا ما إحنا بوسطة. ما أبغى أسير بروكر بمعنى صح، إنه والله تعال بوصلكم في الشركة أعطوني حقي ومع السلامة. أنا كنت أبغى أسير مدير استثمار. هذا هدفي، إن الأصل هذا يجي تحت اسم شركتي، أديره بالشكل المناسب لتحقيق أكبر عائد للمستثمر. طبعا الشركة جو قالوا اسمع، ولو بتجيب أحد ثاني حنا ترى ما احنا ماخذينك يعني يعني كصندوق تجي تحط فلوس عندنا. اللي بتجيبه جيبه يحط فلوسه مباشرة في الشركة. طبعا احنا كيف تاخذ حقك الحين؟ انت الناس وانت موقع معاهم تقعد تسأل عن حقك. الحين راح اقول لك كذا عز الله راحت علينا. فكانت عارف اللي يعني كاش 22 ما تعرف من تمسكها. بس قلت مين مشكلة، خلنا نمشي وبعدين يصير خير. فأنا كان بالنسبة لي هنا، ويمكن هذا درس للمستمعين، بعض الأحيان من البداية ترى تبان الشغلة أن بابها مسكر، لا توقف. يعني اضرب من نواحي ما تعرف. ترى أحيانا والله العظيم زاوية صغيرة أنت ما كانت في حساباتك ممكن هي اللي تفتح لك الباب. اللي حصل يا طويل العمر أن يوم قالوا لي كذا، طبعا أنا سناب كنت أروح أزورهم. يعني أنا ماني من الناس اللي أحب مكالمات التليفون، لأن مكالمة التليفون ترى واحد طفشان منك حتى ممكن يرمي السماعة لين ما تخلص المكالمة ويحط السماعة ويمشي. ونفس الشيء في الزوم، طفي الكاميرا وذا واقعد كل واشرب وسوي اللي تبغى، تفرج تلفزيون وهذاك يخلص بعد بالضبط كذا وتنتهي السالفة. فكنت أزورهم في مكتبهم، أروح أطلب. كانوا عادي يخلونك تجي يعني أطلب اجتماع أقول أنا موجود. يعني تفننت بكل أشكال وألوان في هذا الموضوع. هذا فادني في شغلة واحدة، أن صرت متكلم مع 3-4 وفي إيميلات في الدخلة والطلعة، فتشوف إيميلات العالم. آخر اجتماع قالوا انس
ما احنا ماخذين منك فلوس، خلاص قفلوها. المهم رجعت كذا زعلان، عندي قريب لي ساكن في لوس أنجلوس، رحت جلست عنده في البيت وزعلان وكذا وجالس أفضفض آخر الليل. ففي رميته جالس وكان يلعب بلاي ستيشن، فقاعد يسمعني أتكلم. قلت تكلمون عن أي شركة كذا في لحظة، حتى ما كنت عارف إنه مركز معنا يعني. كنت سناب شات، قال هذه المؤسسة إيفن. قلت إيه، وجلس يتكلم عن المؤسس، وهذا أنا كنت معاه ولما كنا في ستانفورد وكان يتكلم كان يعني معرفة قديمة وصداقة عميقة، يعني إنه صداقة عميقة لدرجة إن في يعني keywords بين الاثنين، هم الاثنين بس اللي يعرفونها. أنا طبعا قاعد هو يسولف، أنا ماني عارف اللي أقول في نفسي إن كانه قاعد يهايط علي يعني it's bad، بس جالس يمزمز عليك. أنا أصلا جاي خلاص عارف اللي أفكر وش السيارة اللي بشتريها الحين عشان أرجع. وإن كان صادق في 1%، لو فيها 1% صدق، فأنت على قولهم يعني ضربة حظ لم يسبق لها مثيل، توفيق من الله طبعا. سبحان الله. قلت طيب هذا كلام في الليل. دخلت فكر رائد الأعمال اللي ما يرضى يعني بالفشل ولا يرضى بالسقوط، بدأ يلعب. قلت طيب، أنا دخلت شفت إيميلات الناس اللي أنا قاعد أراسلهم، لقيت إنه في يعني تعرف أغلب الإيميلات عادة تكون يعني الشركات يأخذون ستاندرد في طريقة الإيميلات. في التوقيع قصدك؟ لا في عنوان الإيميل. فلو مثلا الحرف الأول يعني الحين لو مثلا أنت إيميلك إيه مالح، حيكون كل اللي موجودين هكذا. فجيت قلت أوكي، هو حيكون واحد من 3 احتمالات، وأروح طال عمرك وأسوي إيميل على السيرفر حقي باسم الرجال. الرجال ما يدري هذا الرجال اللي كان يلعب أيوه. وأسوي إيميل باسمه على السيرفر حقي، وأروح وأرسل على ال3 إيميلات نفس الإيميل، إني أنا فلان فلاني كذا. وطبعا استخدمت الكلمات اللي هو كان يقولها. والله أذكر إني مرسله 11 إلا خلال 10 دقائق جارد. أنا من الروعة تربعت فوق الكرسي. الحين شو بروح أقول للرجال اللي سويت كذا، وفي نفس الوقت فرحان عارف. وجيت وقلت والله شوف، قلت أنا آسف بس ترى أنا سويت كذا. قلت والله أنا آسف بس ترى أنا سويت إيميل وأرسلته، والحين هذا الإيميل والباسورد أرسل للرجال خل قابل. والله قال لي ما قصر يعني. تقريبا خلال أسبوع رحنا وقابلنا إيفن. طبعا الحين وين المشكلة؟ أنت من أول كنت تقابل إيفن؟ أنا ما قابلت إيفن، أنا كنت أقابل أنا وين كانت مشكلتي هنا؟ أنا قابلت كل أحد في الشركة لين رقم 2، كان واحد اسمه عمران خان، رقم 1 هو إيفن. فالحين مشكلتك إن رقم 2 هو اللي جاء قال لي انسى. فكيف يعني الوحيد اللي ممكن يغير رأيه هو رقم 1، ما في حد ثاني. فصادف سبحان الله، عشان كذا أقول لك بعض الأحيان في أشياء ما تعرف ليش صار هذا الموقف. الحين بنروح نقابل رقم 1. الحين وين مشكلتي؟ والله العظيم جلست يومين ما نمت بكل مبالغة. شايف اليوم أنا كيف جاهز أحضر؟ قسم بالله أني جالس أحط شارت. لو دخل الحين أنا رتبت قصتي كيف أنها تكون قصيرة وأنا أوصل اللي أبغاه بسرعة، باعتبار أن عمران ممكن يكون موجود، وإذا ما كان موجود أنا ممكن يدخل في أي لحظة. عارف اللي لما تسوي تايم لاين ودواير تقول لو جاء في هالنقطة، لو جاء في هالنقطة وين زي كذا. والله ويدي على قلبي جاي ما نمت. رحنا المهم حضرنا الاجتماع، دخلنا لأول مرة دخلونا من باب غير الباب اللي ندخل منها. أثر إيفن يدخل من باب الحالة. نروح على مكتبة جلسنا، طبعا قابل خويه وبالأحضان قلت والله يعني العلاقة ممتازة. أول ما جلسنا طبعا قلت له هذاك تقول إنك شريكي في الشركة. دخلنا قال والله إحنا عندنا البزنس هذا ونبيل شغال عليه. قال فالحين أنا طبعا كنت سبحان الله كاتب كل الشيء اللي في مخي. يوم شفت السيناريو ماشي زي كذا والحبية اللي موجودة، بلان بي طلعت. دائما عندك خطة موجودة على جنب كذا. قلت له شوف احنا ترى جينا وسوينا وتكلمنا معاكم، لكنكم رفضتوا انكم تاخذون مننا اي استثمار. قال جيت كلمت قلت والله كلمت عمران. قال ايه صح، وكان يقول ان في احد احنا ما نعرفهم من ولا خلفيتهم، وقال احنا ما ناخذ فلوس من الناس ما نعرفهم.
قال لو تقول انك تعرف الرجال ترى خلاص. انت والله عرفني انا اصلا ما اعرف الرجال يعرفك ولا كان من اول خلصنا. قال لي طالع فيني كذا قال لي tell me what's your dream scenario. قلت ابغى 250 مليون allocation تعطيني ان نقدر نستثمر 250 مليون ونبغاها ضمن هيكلة صندوق، لا تجي تقول لي جيب المستثمرين يدخلون مباشرة عندك. قال لي اوكي. هذا كلام كله في 5 دقائق اللي انا جالس يومين اجهز لها. خليتهم يسولفون هم طال عمرك، رجعت الكرسي لورا مسكت تليفوني ويلا الحين اقعد اتواصل مع العالم. وقتها كان سناب شات ما قد ضرب في السعودية ولا كان لسه في بداياته يعني الناس تسمع فيه بس يعني ما أقدر أقول لك أنا وصل مين ستريم بشكل كامل. فهل كان إقناع الناس بال250 هذولاك أوريدي 100 مليون 250 إحنا قايلين الحين هذاك 100 مليون أصلا ما رجعنا له لأنه مرفوض. ما أبغى أسوي فيلم يعني ما أبغى أعطي عذر بأي شكل من الأشكال. بدينا نتواصل مع مستثمرين انتهينا بأن استثمرنا حدود 60 مليون دولار في سناب. يعني على قولهم الديل فعليا كثير من الناس توقع أن احنا دخلنا منه فلوس كثير. أقدر أقول لك تقريبا ما دخلت منه شيء، لكن بعد الله سبحانه وتعالى الناس عرفت. اليوم كل أحد يتكلم يقول هذا حق سناب، هذا طبعا هو جزء لأني أتكلم في سناب وجزء لأني الناس تحسب أنك تستثمر كأنك تمون على الشركة. كل ما حد يبغى شيء من الشركة يا أخي كلمهم يسوون. ترى مو بشركة أبويا اليوم يعني أحسسك زي اللي رحت شريت سهمين من الاتصالات يا أخي اتصل على السي او حق الشركة خلي يغير يحط لي برجين عند البيت. فلكن كانت حلت معضلة كبيرة. إن أول شيء المستثمرين الشركات في سيليكون فالي وفي أمريكا عموما تحتاج تعرف أنها ما قاعد تضيع وقت معك، أنك واحد في نهاية المطاف راح تستثمر. فحلينا هذا الجزء. الجزء الثاني الناس هنا كان دائما عندها تساؤل هل أنت عندك فعلا قدرة أنك توصل لشركات هناك ولا لا. فهذه زي البيضة والدجاجة قضينا منها بعد فيلم طويل. ف it's just a nice story صراحة. والله يعني تجربة ويعني خط زمني مش طبيعي وداك إلى سناب الحين. هذا الكلام 2015 فالآن أنت خلاص الناس عرفتك. لا وبعدين في شغلة أذكرها الاستثمار طبعا دائما عبارة شيء رئيسي فيه الثقة. بعد ما وافقوا المستثمرين يدخلون معنا قالوا مبالغ كانت كبيرة. احنا كنا نقول إن يعني حتى شوف سبحان الله كنا نقول المينيمم 10 مليون دولار. فأنت أصلا ما راح تركز إلا على أسماء معينة. ما في أحد عنده قدرة إنه يحط 10 مليون دولار في استثمار واحد. المضحك في الموضوع أن بعد ما اتفقنا وخلصنا ووقعنا العقود قالوا المستثمرين ترى ما احنا محولين لك الفلوس، احنا بنحولها للشركة مباشرة. العالم خايفة يقول لك أحول لك الفلوس تحط لك شيء هنا وبعد تحط الباقي. قلت طيب خلنا نسأل الشركة أول شيء. سألت الشركة. طبعا بالنسبة للأمريكان هذه مؤشرات سيئة لأنه مؤشرات إنه الناس قاعد تعطيك فلوس ما هي واثقة فيك. بس يعني ذاك الوقت العلاقة اللي صارت مع إيفن تخطت هذه الأمور. فكلمت الشركة قالوا ما عندنا مانع طالما أن الفلوس تجينا من حسابات في أمريكا. وهذا بالضبط اللي حصل. قلت للمستثمرين هذا الكلام حولوها لحسابات لهم كانت موجودة في أمريكا وحولوها للشركة. فالمضحك ليش؟ لأنه أحد كبار المستثمرين في هذا في سناب لما دخل معانا في لفت فرق الثقة اللي تغير. حولوا لي الفلوس حقت الاستثمار في لفت بدون ما نوقع عقد. يعني فهذه التجربة الأولى اللي تخليك أصلا يعني أنك خسران في سناب بس خلت الناس تثق فيك في لفت وغيره. بالضبط. طيب بس أصلا وصول يعني أنا ما أتصور أنك من عائلة يعني واصلة وتعرف كل الناس اللي عندهم 10 مليون دولار وطالع. شلون قدرت توصل لهم؟ شوف هنا كان في جانب كبير أن الشخص اللي تعاملت معه مدير استثمار في السابق جيت وتكلمت معه وقلت له اسمع أنا عندي علاقات وأنت عندك علاقات فممكن نشتغل مع بعض على هذا الموضوع. وقلت لك العلاقة تكون يعني علاقتي معك أنت بشكل شخصي وعلى أساس أنه يتم تنمية العمل بشكل عام ومن هذا الكلام. فقال طيب. بعدين رجع قال بس ما في وقت فخلي العلاقة في هذا العمل تتم عن
طريق الشركة اللي هو يشتغل فيها. طبعا المعلومة اللي أنا ما كنت أعرف أنه هو يملك الثلث في الشركة اللي هو يشتغل فيها. فقلت له طيب ما في إشكالية، وبدينا اشتغلنا على هذا الموضوع. ومن خلال هو كان عنده أحد ثاني يعرفه، وصلوا في شخص ثالث، يعني إلى أن واحد من المستثمرين وافق أنه يدخل، وهو راح كلم شخص آخر حتى يطلع على الأوراق. الشخص الآخر لما شافها عجبته الفرصة فقال أنا كمان بدخل. طبعا واحدة من الأشياء اللي صارت في ذاك الوقت، عشان كذا أقول لك لآخر لحظة الواحد يقعد على أعصابه. كلموني سناب في يوم من الأيام قبل آخر أيام، يعني نتكلم اللي خلاص المفروض أن قاعدين نقفل. قالوا نبيل أنت مستثمرينك ما زالوا بيستثمرون معك. قلت ليش؟ قال كلمونا مكتب محاماة من نيويورك وقالوا إنه في أحد من السعودية يبغى يستثمر وبيحطونه ونعطوهم نفس المبلغ اللي أنا قاعد أقول عليه. بس طلعوا نشامة حقين سناب شات قالوا لا، ورفضوا، قالوا ما احنا ماخذين فلوس من أحد. فرجعوا كلموني قالوا ضبط أمورك مع ربعك وخلص، لا تجلس يعني أن الأمور جالسة. فرجعت قلت لهم ترى يعني إنه صارت الموقف الفلاني. قال احنا نبغى نشوف انه افضل فرصه وافضل، احنا بالنسبه لنا كمستثمرين نبغى نشوف افضل طريقه اذا نقدر نوفر الفلوس اللي بنعطيك اياها بنوفرها يعني. وطبعا ما عندك اي قوه في هذا الموضوع، انت فعلا في اضعف حاله ممكن تكون فيها. فعشان كذا حتى لما نجوا ساوموا على يعني مو ساوموا، فاوضوا على طريقه الرسوم هذه، كانت يعني طريقه قاسيه جدا بالنسبه لنا. لكن مره ثانيه قلت لك رضيت لاني كنت ابغى اروح للخطوه اللي بعدها. قلت ما مشكله، تتعوض في الاشياء الجايه، والحمد لله رب العالمين يعني انها تعوضت. عموما بالعوده تعاملت مع شو اسمه مع هذا الشخص، تعاملت مع شركات اخرى. هم هذا الشخص كان يعرفون شخص اخر. طبعا مشكله احيانا الوصول لما تبدا يكثر الوسطاء فيها. لكن بعد ما وصلنا بدت يعني بشكل غير مقصود الظهور اللي كان في سناب كان يفيد، لأنه بدأوا ناس يتواصلون ويسألون فيما بعد برضو سمعة بالضبط في المكان. طيب الحين كم صار لك؟ كم 7 سنين كذا؟ 8 سنوات في البزنس هذا. صار لي 6 سنوات وشيء. 6 سنوات. كم شركة استثمرت فيها؟ 30 استثمرت لليوم. بكرة يمكن تغيره. كل قبل السؤال اللي بعده. والله ودي أوصل هالمرحلة في يوم من الأيام، بس مو بالحين، لسه باقي شوي بنهاية، بس مو بالحين. طيب الحين وكم شركة قابلتها؟ أتوقع قابلت أكثر من 3000 شركة خلال 6 سنوات هذه. واو. طبعا لما أقول لك قابلت مو شرط قابلت شخصا، لكن مر علينا برزنتيشنز. بس الشركات اللي قابلتها شخصا ما عديتها، لكن عدد كبير جدا بالمئات أكيد بالمئات. كم منها في المنطقة سواء في الخليج وفي السعودية؟ شوف كثير من الشركات اللي في المنطقة قابلتهم في بداياتهم. مرسول قابلتهم في بداياتهم، ما أنسى واقفين في جايتكس مع أيمن ونايف، ويوم أقول لهم ترى شغلكم ما راح يمشي. وكانوا يعني عارف دفاع مستميت عن فكرتهم. الله يوفقهم، بالعكس يعني أعتقد أدائهم أداء ممتاز. وعشان كذا أنا كثير من الناس أعتقد أن أنا كل ما أقول شيء خلاص يعني ما غلط. لا، أنا غلط في نظرتي على مرسول، غلط في نظرتي مع يونيفونك. كلهم ناس شفتهم في بداياتهم. طبعا كانت الناس تجيني في البداية لسببين: أولا رغبة في النصح، ثانيا شايفينك واحد في سيليكون فالي عارف زي اللي جايب محترف من برا ويقعد يعني يتفلسف على الناس. ساهمت في مفاوضات بعض الشركات المحلية في أول جولة لهم. كنت أوقف دائما في صف رائد الأعمال، فكانوا يعرفون أني أنا ماني بجاي بحط فلوس، فأبدا بعطيك الرأي صح. وبعدين كان كل الناس عارفين، يعني عارف اللي يكون ذا يجي يرمي الكلام، ما أجامل أحد. واليوم الحمد لله يعني كذا منهم أتوقع تقيم، ما بعطيك تقييم عشان ما تعرف الشركات، لكن كلهم فوق 100 مليون دولار. شو اسمه مع رواد الأعمال المحليين كان دائما كنت مهتم بالنصيحة، لأنك تبغى الشركات هذه تنجح. أنا يهمني المنظومة تنجح لسبب، لأن إذا أبغى أستثمر في المنظومة هذه لابد تكون صحية بشكل كافي. فيهمني كل واحد موجود ينجح، يهمني الصناديق تنجح،
لأن نجاح صناديق تعني أنه الأبواب راح تفتح للمستثمرين، والمستثمرين أنفسهم راح يرجعون يستثمرون مرة ثانية. لكن لو بدأ يصير فيه نفور من هذا الأصل، لو اعتبرنا الفنتشر كابيتال يعني كأصل من الأصول الاستثمارية، لو صار فيه نفور منها أنا أول متضررين. أنت كمستثمر. يعني أنا هدفي كصندوق في يوم من الأيام أني مو في يوم من الأيام، اليوم أنا كمستثمر ملائكي أستثمر في شركات محلية، أشوف فرص. الآن قاعدين نشوف فعليا، يعني بكرة عندنا مكالمة يمكن تعتبر رابع أو خامس مكالمة مع نفس الشركة تخدم السوق المحلي. إحنا مو بسالفة إنه إحنا بس نبغى نستثمر برا، لكن في نهاية المطاف عبد الرحمن لازم في شغلة كمان تكون واضح فيها. أنت كصندوق الناس حاطة فلوسها معك لأنها تنتظر مردود، ما يهم أنت وين قاعد تحط. إذا أنا جلست أقول لا والله أنا أبغى أنجح المنظومة، نجاح المنظومة هذه مهمة حكومة، مي مهمة أفراد ولا مهمة جهة قطاع تجاري، هذه مهمة قطاع عام. أنا ودي أدعم قدر الإمكان وأدخل في الوقت المناسب. هل نرفض فرص؟ لا. لكن هل إحنا جالسين وحاطين جهد كبير أننا نشوف الفرص في السعودية أو حتى في المنطقة ككل؟ لا. يعني إحنا اللي يجي يكلمنا ما نقول لا، نشوف عندنا اهتمام ناخذ ونعطي، وحصل هذا الشيء الآن. إحنا عندنا مكتب هنا من 2019. كثير من الناس تعتقد أن المكتب هذا هدفه فقط أنه يساعد شركات، لأن هذا اللي قلنا، يعني الهدف المعلن أنه الشركات اللي نستثمر فيها برا نحاول ندخلها السوق. طبعا إحنا ما ندخل كل الشركات، يعني اليوم أنا عندي 30 شركة اللي اشتغلنا عليهم 3، لأنه الفكرة إحنا كصندوق ما أعتبر أنه طريق رؤية جرافين أن إحنا فينشر كابيتال تقليدي. لأن الرؤية حقتنا إحنا فينشر كابيتال، لكن في الجانب اللي يخدم السوق المحلي للشرق الأوسط ممكن نشتغل كشركة تشغيل أو يكون عندنا ذراع تشغيلي، وليس العكس. أغلب الوقت تلقى عندك شركة تشغيلية لها ذراع استثماري. أنا أتوقع أن إحنا ذراع استثماري بيكون لنا جوانب تشغيلية، العكس تماما. فالاستثمار قاعد يفتح لنا الأبواب، ونعرف الشركات ونشوف الفرص، نشوف الشيء اللي ممكن يناسب لسوق معين إحنا عندنا قدرة عمل فيه ونشتغل. هنا يطلع نبيل رائد الأعمال اللي يحب تأسيس شركات ويشوف شركات صغيرة ويشتغل معها. لأن أعتقد الشخصية المالية فقط ما تخدم هذا الجانب، أو يغيب عنه جانب التشغيل ويكون مركز أكثر على الأداء المالي. فهنا تبدأ مسألة أنه أنا 30 شركة صح أشتغل فيها، لكن بعضها اللي تخدم قطاعات وما أبغاها تيجي تنافس شركة محلية. يعني لو أنا أعرف أنه في شركة محلية تقوم بأداء جيد، بالعكس أنا أفضل لي أن أستثمر في الشركة المحلية وأبغاها تكبر أكثر. وبالنسبة لنا هدفنا، أعتقد الحين بدأ رواد الأعمال يصلون لمراحل متقدمة. من أول كل أحد متقوقع وش سقف أحلامك؟ يقول لك والله أنا بشتغل في السعودية وبروح دبي. طب شو تروح دبي؟ دبي يعني كان بالنسبة لي دبي حتى أصغر من جنوب الرياض. فعلى أي أساس أني أنا أروح أحطها كسوق بالنسبة لي؟ السوق السعودي العالم من عرفنا أنفسنا وحنا نروح دبي انترنت سيتي ودبي ميديا سيتي، كل الشركات اللي موجودة هناك عينها كانت تجلس هناك لأنها مو بسهل عليهم يجون السعودية ويبغون يعني خلينا نقول الوضع اللي هم مبسوطين عليه والأجانب اللي عايشين حياتهم هناك، ولكنهم كلهم كل أسبوع تلقاه جايك هنا قاضي له يومين ثلاثة. أسواقهم كان السوق الرئيسي بالنسبة لهم السوق السعودي. فاليوم لكن لما تيجي تقول أنا شغال في السوق السعودي وقاعد أروح للسوق الإماراتي حتى ككل، معليش كم الناتج المحلي الإجمالي لمنطقة الشرق الأوسط شمال أفريقيا؟ 2 تريليون و200 مليار تقريبا، 2.2 تريليون. كم الناتج الإجمالي المحلي لكاليفورنيا؟ 2 تريليون. يعني وعدد سكان كاليفورنيا ترى احنا نتكلم على 30-32 مليون، في مقابل يعني عدد سكان يصل إلى ما يقارب 500 مليون نسمة. ففي فرق كبير. الجهد اللي راح تبذله بالذات لما تيجي تتكلم على دول، يعني أنا أبذل جهد في دولة واحدة تشريع فيها، يعني اليوم لما تيجي تتكلم على أمريكا أنت قاعد تبذل شركة تقنية مالية على سبيل المثال بياخذ ترخيص من هيئة الأوراق المالية ولا يعني غالبا ولا الفدرال ريزيرف في أمريكا، أي ترخيص راح ياخذه، الترخيص هذا راح يشغله في كل مكان، يعني ياخذ واحد ويشغل في كل أمريكا اليوم. لكن أنا بشغل إذا أبغى أشتغل في السعودية كتقنية مالية أخذ ترخيص من هنا، أبغى أروح البحرين أخذت، وهكذا. هذه تمثل صعوبة وتحدي للناس اللي قاعدين يحاولون يشتغلون في منطقة الشرق الأوسط. however بالمقابل لما أجي أنظر أنا للمنطقة هنا وأبغى أستثمر، صراحة
أتمنى رائد الأعمال اللي يفكر في السعودية لكن كذلك يفكر في أسواق أخرى بس أكبر أو في نفس المستوى. تبغى سوق مثل السوق المصري. طبعا شوف إحنا ما نقيس، أنا أعطيتك ناتج محلي رغم أنه مو مقياس صحيح، لأنه هي معادلة، تنظر للناتج المحلي، القوة الشرائية تعكس لك إياها من الناتج المحلي، كذلك تنظر لعدد السكان. فلأن خليني أقول لك الكلام هذا أنه الناتج المحلي الإمارات ومصر قريب من بعض لكن فرق كبير في السكان، 10 أضعاف عدد السكان تقريبا في مصر. لكن كمان لما تيجي تقول 10 أضعاف اليوم تبدأ تشوف الطبقة المتوسطة في مصر كم بدأت تمثل والزيادة في هذا العدد، لأنه هذه نفسها أنا في وجهة نظري أشوف اللي قاعد يصير اليوم في مصر هو اللي صار في الهند، طبعا مع بعض الفارق، لكن كل ما صار في زيادة عندك في الطبقة المتوسطة كل ما كان فعلا الاقتصاد النمو فيه كبير جدا. أو حتى خلينا نقول التوقع المستقبلي والصغار والبنية التحتية وأنظمة الاتصالات وأنظمة الإنترنت وانفتاح الناس على الأنظمة الجديدة والتغيرات، هذه كلها طبعا تلعب دور. فالواحد لابد يأخذ هذه الأمور في الاعتبار لما نيجي يشتغل. إحنا مشكلتنا أن دائما تلقى يقول لك أنا مركز على السعودية، بس ترى مو هو بسهل أنك تصير شركة تصل إلى مليار دولار، ما نتكلم لك مليار ريال، معلش ترى احنا تعدينا العملات كلنا عندنا دولار. اليوم أنك عندك منتج تقني موجود في جهاز، هذا المنتج وجوده في الأب ستور خلاك متاح لكل أحد في العالم. صح أنت عندك خلينا نقول خط دفاع اللغة يحميك إنه مو بسهل أحد يدخل عليك والكلتشر، بس والله العظيم ترى لو ترجع تشوف كثير من الشركات اللي طلعت الأصل فيها أفكار كانت موجودة في دول عالم ثالث. ترى في بعض الأحيان أنت ممكن تأخذ فكرة بدائية موجودة في دولة في عالم ثالث فقط تطورها وتخليها بشكل تقني وخذها للعالم الأول. وأكبر مثال على هذا الموضوع أوبر ولفت. لفت المؤسسين فيها من وين اكتشفوا الفكرة، من وين جتهم؟ كانوا في أفريقيا في زيارة، شفت ما أدري إذا مواليد كم عبد الرحمن، تعبت كل شوي لأني عشان 89 ما شاء الله تبارك الله العمر كله حبيبي. زمان لما نيجي نطلع هنا في الرياض مثلا تشوف حقين، حتى مو في الرياض، في المطار وانت طالع تلقى واحد يقول لك تاكسي الأمور هذه. هذا واحد في الأخير كدادة، شغل كدادة. هم شافوا كدادين في أفريقيا، جازت لهم الفكرة، راحوا واشتغلوا وسووا زي، بس شوف عارف الكداد حول إلى تطبيق تقني حول الدولة كلها كدادة. فعارف just يعني خلاها بشكل أنيق أكثر، لا أكثر ولا أقل، ما سوى شيء ثاني، يعني هو نفس الديل وبشكل أنيق. فأشياء كثيرة لما تقعد تفكر فيها، يعني سبحان الله أنا يعني عارف إني بجي قاعد أفكر في تقنيات كثير بهذا المجال. يعني اليوم لما نجي نتكلم في الفنتك اللي هي التقنية المالية. التقنية المالية مثلا بدأت 2005 كاسم تقنية مالية. شركة اسمها زوبا في بريطانيا بدأوا بفكرة، كانوا طبعا يسمونها البير تو بير لاندنج، اللي الإقراض بين الأفراد. الإقراض بين الأفراد طيب احنا موجود هذا الشيء من طول الحياة، يعني أعرفك تعرفني أعطيك. تلقى في الأسواق الشعبية محل بقاله يدين كل اللي موجودين والدنيا شغالة. اللهم راحوا سووها تطبيق وصارت اسمها peer to peer lending. التوصيل قبل ما يبدونها تطبيقات التوصيل يا عمي، تتصل على البقالة يرسل لك واحد يجي لك الطلب لين عندك في البيت والنوتة شغالة أول الشهر وآخر الشهر والدنيا حلوة. يعني اللهم أن احنا ناس أخذوا هذه الأشياء سووا لها رقمنة وحطوها في تطبيق وعطوك إياها. فأعتقد هذه مجال حتى الواحد لما يقعد يفكر في دائما شيء يسمونه في الهندسة أعتقد the first principle، أنك ترجع للأصل عشان تبدأ وتبني من جديد وتقدم الحل بشكل مختلف. هذا اللي احنا كنا نسويه يعني. واعتقد كثير من الناس لو تبدأ تفكر في حلول بهذا الشكل راح يلقون خدمات مختلفة ومميزة بشكل كبير جدا ممكن يقدمونها. أنا يوم سألتك على الفرق ما بين يعني كم عدد الناس اللي قابلتهم هنا، كان ودي أعرف يعني بعد لقائك بهذا العدد الهائل وأنك تشوف برضو حتى العروض من الشركات المختلفة، ودي أعرف أصلاً وش الفرق اللي تشوفه ظاهر ما بين رائد الأعمال الأمريكي ورائد الأعمال مثلاً السعودي.
شوف، أول فرق أن رائد الأعمال السعودي ما زال يفكر بالفكر الاستهلاكي وليس بالفكر الإنتاج. بمعنى أغلب الأشياء اللي يقدمونها تدعم الاستهلاك، هي مجرد رقمنة لشيء قائم، نفس اللي كنا نقول قبل شوي. عشان كذا تشوف كثير توصيل وكثير تجارة إلكترونية. لكن كم واحد سوى ما يسمى بالديب تك، أنه تقنية تحلل البيانات وتشتغل كخلفية لأمور. يعني الأغلبية يفكر في المستهلك النهائي، لا عطني شيء ميدلوير، تقنية تخدم فعلا بنية تحتية. ما في طبعا ما تقدر تلومهم، لأن في الأخير هذا هو. حتى لو في أحد يفكر بهذا الفكر، وين المشكلة اللي تجيك؟ يبغى مستثمر فاهم الشيء هذا. إذا المستثمر ما عنده استعداد يخاطر، لأن الفكرة كلها طبعا هو المشكلة أنك تقول بالذات. أعتقد الآن يمكن في تحسن كبير، ترى هو الميزة اللي عندنا أنه الشفت قاعد يصير بسرعة. لكن لو تجيني مثلا قبل 4-5 سنوات وتقول لمستثمر تعال في ديب تك، ما كان في أحد يتجرأ، لأنه دائما يتخيل أن هذه الأمور الغرب أفضل، وحتى وأنه ما لها سوق الحين. لكن أعتقد مع التوجه الحكومات، وأتوقع شوف إيش يجي في بالك شركة مثلا حتى لو في الخليج كله تشتغل على الديب تك هذا، ولا حتى إلى الآن ما حد سواها؟ تكلمت مع أكثر من شركة، لكن مشكلة بعضهم يجولك في يعني في بعض الكيس أو الحالة اللي هو قاعد يدور عليها حالة خاصة جدا وصغيرة جدا. طيب إيش في مثال تتوقع أنه هذه منطقة جيدة عشان ودي أدخل معك؟ شوف ديب تك في وجهة نظري، يعني تتوقع شيء ينفع في السعودية، بس إنه هذه. أنا ما أبغى أبين إني قاعد أسوي دعاية للشركات أنا استثمرت فيها، لكن أنا أعتقد ويك اب واحدة من أفضل الشركات في موضوع الديب تك، وأعتقد مو بس على مستوى السعودية، على مستوى العالم. طبعا احنا ما كنا نعرف انهم بيجون السوق السعودي في البدايه، لان يوم استثمرنا ما كان بيجون السوق السعودي. طبعا اليوم دوم مكتبنا، واوجه نداء من هنا انهم يطلعون مكتبنا يروحوا يشوفون المكان ده، لانه عبوا المكتب. هم كانوا في الامارات؟ هم كانوا في الامارات فتره، طبعا الان صاروا موجودين هنا لان اغلب شغلهم هنا. ليش انا اقول لك الديب تك اللي موجود عندهم وين؟ داخلين في مجال اول شيء ما زال في بدايته في مساله التحول الرقمي اللي هو مجال المقاولات أو تقنيات البناء. تقنيات البناء عالم واسع جدا، هم يمكن ماسكين قطاع المقاولات فيه. كل الحلول اللي موجودة في السوق، سواء كان من أوراكل، من أوتوديسك، نتكلم عن الشركات الكبيرة الضخمة اللي موجودة، تعطيك حلول لمشاريع في المكتب. هذه الحلول كلها معتمدة على إيش؟ على المفروض بيانات مدخلة من مواقع العمل. وين المصيبة الموجودة في الموضوع هذا كله؟ أن مواقع العمل كل العمل اللي فيها البيانات هذه تجي يدوية، فالعنصر البشري مجرد ما يدخل عنصر بشري في عامل خطأ موجود. هذا واحد. الشيء الثاني، البيانات ما حد استفاد منها في أنهم يعيدون التشغيل أو حتى يعرفون كفاءة الناس اللي جالسة تشتغل. يعني على سبيل المثال اليوم لو عندك أنت عمود قاعد تبني، أنت المقاول وعندك هالمبنى هذا جالس تبني، جيت مثلا سويت الغرفة هذه اللي احنا جالسين فيها، اللي اشتغلوا عليها 3 فعليا ما تعرف ال3 هذيلي وش أدوا، بس تعرف أن أنت مخرجهم النهائي كان الغرفة، تعرف كم ساعة قضوا عليها. بس هل تعرف من ال3 مين اشتغل إيش؟ لا. هل تعرف مين فيهم؟ طبعا مستحيل يكونوا 3 بنفس المستوى. مين أفضل ومين أقل جودة؟ كذلك لا. تعرف أنه قضى 20 ساعة في المشروع اللي بعده، بتبحث أنه في 20 ساعة لغرفة مماثلة بنفس التصميم. وين الخلل؟ أنك ما تعرف هل فعلا هذه الغرفة تستحق 20 ساعة. ترى ممكن تخلص في 10، بس اللي شغلوا لك أول مرة 20 ما كانوا مضبوطين. يتكلم. ففي أشياء كثيرة اللي تبدأ تعطيك خلفية عن الصناعة هذه بشكل كبير جدا، وتحسن من الخبرة اللي موجودة، توفر في التكلفة. طبعا ليش أنا ذكرت هذا الموضوع؟ اليوم أنت عندك بالذات في مشاريع زي الجيجا بروجكتس اللي موجودة في السعودية، مشاريع كلها مليارية. لو اليوم يجيك توفير فيها 2%، تتكلم على مشروع ب1 مليار. يعني أنت عشرات الملايين تبدأ توفرها في المشاريع اللي أنت قاعد تشتغل فيها، وعلى المدى الطويل، بالإضافة إلى حجم البيانات اللي بيكون موجود. وين يجي التخوف؟ المقاولين يقول لك يا عمي أنت كذا لما أستخدم منتجك أنت تعرف كم يكلفني كل شيء أنا أسويه، كم التكلفة الحقيقية فيه. يخاف، يقول لك هذا سر اللي موجود عندي. هنا أذكر
كل المقاولين بما حصل في التقنية المالية. البنوك كانت في البداية رافضة، لكن جاك شيء اسمه أوبن بانكينج أجبر البنوك أنها تفتح البيانات حقتها. المنافسة المفروض تكون على أفضل خدمة، وليس على أني أحتفظ بالمعلومة وأقفل عليها ولا أقدر أنافس بعدها. كيف عملية المنافسة؟ العالم ترى كله للأسف تعود أن لما تقدم خدمة بعدها حط رجل على رجل، وعارف على قول الأمريكان ريبيت سكسس، أقعد عيد الشغلة مرة ثانية بدون ما تعرف هل أنت فعلا اللي قاعد تقدم هذا هو بشكل أفضل أم لا. يعني بس أنا أتصور إن واحدة من المشاكل هنا اللي لما تعطيني هذا النطاق الكبير، يعني في واحدة منها مثلا مستثمرين، هذه يعني جلية، أو حتى برضو السوق لا يزال مليان، فأحيانا في الأشياء الواضحة زي التوصيل، يعني شيء واضح والناس تستهلكه، وإذا كان وقتها لا يزال في بدايته فمعناته أنه يمديني أدخل فيه بسهولة. بس إن برضو هذا المكان يعني مثلا زي سالفة البيانات، يعني البيانات من يملكها يعني لا يزال تحدي، عكس مثلا برا لما تكون في وضوح، مثلا زي البيانات المفتوحة للبنوك. أتوقع إلى الآن أنه البنك المركزي ما خلص الإجراء، ما أعرف، بس يعني إلى الآن البنوك ما تعطيك. تخيل في 2021 البنوك ما تعطيك البيانات، تحتفظ فيها كما لو أنها هي اللي تملكها، رغم أنها مفترض ما تملكها. وبعدين لما تجيك مثلا الشركات اللي زي علم وغيرها اللي تملك هذه البيانات، وبعدين يعني هي اللي بتسوي المنتجات هذه اللي في الأخير. فأنا أصلا لو جيت باخذ البيانات هذه أصبحت المنافسة فيها ما هي مضبوطة، فتجد في تحدي في يعني أحس أن هذه خارج المنظومة بس أنها داخل المنظومة يعني بشكل لا كلامك صحيح، أتفق معك. شوف أنا برجع لموضوع علم بعد شوي إن شاء الله لما يزعلون، بس بشكل عام موضوع البيانات، الناس كثر ما تهتم بالمنافسة وتخاف من المنافسة. أنا أتخيل صاحب القرار ينظر للمصلحة العليا. أنا اليوم لما نجي كثير ناس كانوا يلومون، يا أخي تتكلم عن الديلز وكيف سويتها، ترك تكشف أسرار. كنت وش أكشف أسرار؟ حاشا، وش يعني علم الذرة اللي أنا قاعد أكتشف الموضوع هذا. في الأخير أنا يهمني المصلحة العامة. يعني شوف، في ناس تؤمن، أنا أعتقد في مدرستين في الاقتصاد، يمكن هذه أعتقد يعني مفتاح رئيسي لكل الكلام اللي احنا نقوله. في ناس يؤمنون الاقتصاد هذا ينظرون له طال عمرك زي الكاسة دي مقفلة، أن أي زيادة بتصير فيها يعني لها قمة خلاص راح تصل لها، وكل ما زاد عدد الناس اللي موجودون داخل فهم قاعدين يتقاسمون الموجود. فكان إذا كانت أنا وياك فهي 50-50، جاء ثالث صار كل واحد يأخذ ثلث، جاء رابع كل واحد خذ ربع، فينظرون لها وشو أنه قاعد تتجزأ علينا. أنا أجي مدرسة مختلفة تماما. أنا أجي أقول الاقتصاد ما له قمة، المفروض أني أنا كل ما رفعته كل ما أجدت فرص أكثر، فالوعاء قاعد يكبر ويحتوي الجميع. فالوعاء هذا ما هو بمقاس ثابت، كل شوي يقدر يكبر. بس الفكرة كيف أني أكبر بشكل كافي بحيث أن لما يدخل لاعب جديد ممكن صح ياخذ حصة مني، بس أصلا حجم السوق قاعد يكبر، وفي النهاية كلنا مستفيدين والاستمرارية والاستدامة تكون موجودة. البنوك ما يفكرون بهذا الشكل. طبعا البنوك عندهم مشكلة لأنه يشوف أول شيء بعض التجارب اللي برا، يشوفون تجارب صارت في أوروبا بعضها نجح بعضها فشل، يشوف تجارب صارت في أمريكا بعضها نجح أمريكا طبعا الآن ما عندهم أوبن بانكينج، يعني أنت تتكلم عن دولة رأسمالية بشكل كبير جدا، لكن أتوقع أنه راح يجي اليوم ولا بكرة. لكن في نهاية المطاف هم ينظرون للتهديد اللي قاعد يصير من الشركات الصغيرة. طبعا احنا مشكلة جزء ثاني، دائما نعتقد أن احنا محميين. ليه؟ بس معلش إذا ما عندهم أوبن بانكينج وشلون أو البيانات مفتوحة للبنوك، شلون مثلا هذه الخدمات اللي تخلي إنك تقدر تحصل على بياناتك من كل مكان؟ أتوقع اتفاقيات 1 to 1، فأنا أروح أتفق مع كل بنك على حدة. بالضبط. ما هي بيانات متاحة. يعني لأن مثلا بس تحليل بياناتي، يعني تخيل إحنا ما عندنا هذه القدرة، يعني لازم صح. بس شوف يعني هم بدوا يعني مثلا لما جو البير تو بير لاندنج، الأقراض من شخص لشخص، كانت مشكلة كبيرة كيف أخذ الكريدت. في بعض المعلومات المتاحة اللي استفادوا منها، يعني الكريدت بيرو اللي زي سمع هنا، هذه البيانات مفتوحة معهم، فأنا كل اللي أحتاجه أبغى أعرف الكريدت سكور حقك كم هو، بناء عليه بعطيك القرض. فدخلوا من أبواب صغيرة شوي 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 شوي، بدوا يدخلون إلى قطاعات أخرى. في السعودية مثلا بدأت مسألة الحوالات. طبعا هذا يعني بذكر القصة ما عمري تكلمت فيها برضو. الناس تكلمت على الحوالات البنكية من خلال خدمات الجوال الآن.
أنا هذه كانت أحد الأشياء اللي حاولت أن أقدمها في 2003 في تراسل الأنظمة المتقدمة، كانت لسه وقتها صغيرة. ورحت جيت أسوي يعني استراتيجيتي كانت في الموضوع. إحنا شركة صغيرة، ترى مكتبنا كان فوق تحتنا مطعم بخاري ومغسلة، والله العظيم مدخل الشركة تدخل بين مطعم بخاري ومغسلة ثياب أحسن في النص. أي لا بالعكس، تنزل تتغدى هنا وثيابك مغسولة، كان الموضوع منتهي. فيستحيل أروح لمؤسسة النقد في ذلك الوقت وأقول لهم يا جماعة الخير تعالوا حطوا ترخيص دفع بالشكل هذا. فاللي سويته ذلك الوقت لأني كنت مؤمن تماما، هذا كان أسف في 2004 بديت حتى لين 2007 وأنا بشكل متكرر أرجع له. كان السبب الرئيسي اللي خليني أرجع له أنه الحوالات الخارجية في العالم، الدولة رقم 1 في الحوالات الخارجية كانت أمريكا، الدولة رقم 2 السعودية، وهذا الرقم ما زال هو نفسه إلى هذا اليوم من 15 سنة على الأقل. أنا أتكلم من 15-16 سنة من حد ما أنا كنت أشتغل فيه أو على أبحث فيه يعني. طبعا في فرق كبير بين الحوالات الخارجية اللي من أمريكا وسببها والحوالات الخارجية من السعودية وسببها، لأنه في أمريكا في جزء منها كان تجارة، لكن السعودية أغلبها لأنه عندك عدد العمالة، والناس تعتقد أن المبالغ الكبيرة سببها أنه في مبالغ ضخمة قاعد تطلع من كبار لا، أنت مشكلتك أنك عندك عدد عمالة دخلها ضعيف وعددها كبير. اللي حصل يا طويل العمر لما شفت البيانات هذه، شفت لي بيانات من صندوق النقد ومن البنك الدولي ورحت مؤتمرات لين قلت آمين، وجلست في وقتها اللي قلت تعرفت على حق CEO حق سفاري تيليكوم وأشوف وش طريقة شغلهم وش كانوا يسوون. قلت هذه خدمة يعني، أنا كان عشقي يعني مرتبط كل شيء في مخي في الجوال، كيف إني أقدم خدمات على الجوال. ذاك الوقت طبعا حتى ما في ما في هاتف ذكي، آيفون ما كان طلع وقت ما احنا نتكلم عن الأمور هذه، يعني كل كلامك بتقدمه عن طريق خدمات بريميوم SMS، في شيء كانوا يسمونه واب سيرفيسز ذاك الوقت. فقلت بنشوف وش الآلية واروح اتفق مع شركة فنلندية. شوف الحين التحالف اللي سويته، لأنه أنا مدرك ضعفي مع مؤسسة النقد، يعني أنا بالنسبة لهم المعقب اللي جاي، فلازم تشوف شلون تحط المعازيب معك. رحت جبت شركة اسمها كومتل، لأن واخترت شركة فنلندية. اخترت كومتل لأنهم هم من يقدم النظام المستخدم في الأنظمة الوسيطة في شركة الاتصالات السعودية، فقعدت أختار الناس اللي يعتبرون ثقة، فأنا أحتاج أحد يربطني في أنظمة الاتصالات. كومتل يحلوا لي هذه المشكلة. رحت لشركة اسمها في ذلك الوقت كانت سايبيس، استحوذوا عليها SAP لاحقا. سايبيس هم اللي ماسكين الداتا بيس أو قاعدة البيانات في مؤسسة النقد، فتبغى أحد مؤسسة النقد يثقون فيه. والحين ورحت كلمت الاتصالات السعودية على أساس يجون معنا كشريك، ورحت بعدها ل اللهم صل على محمد البنك الأهلي. قابلت البنك الأهلي في جدة في ذلك الوقت، كان قابلت واحد اسمه زاهر حجازي هو اللي نسق الاجتماع. أذكر كان السينيور VP في ذلك الوقت عندهم كان طه القويس، ما أنسى يعني. طه الظاهر جاء اجتماع 5 دقائق ولخمنا كلنا، أنا جايب الجانب كلهم في الاجتماع يعني، وحنا جالسين وبنقدم أنفسنا برزنتيشن مو طويل يعني، بس أساس نقنع البنك الأهلي يجي معانا وكذا. أذكر أول ما جيت أنا أتكلم أقول أنا والله نبيل، قال مو مهم أبغى أسمع الشركة. قام حق الشركة يتكلم يقول أنا فلاني، قال ما يهمني الشركة أبغى أسمع وش عندك. فلخم الجميع. فالمهم جلسنا عرضنا عليهم، أخذتهم كلهم، جينا كذا على قولهم البنك الأهلي والاتصالات وحنا، ورحنا لمؤسسة النقد. أول سؤال سألونا إياه قالوا كيف نضمن أن العملية آمنة. طبعا احنا كنا نتكلم على وش، على جزئين، على التحويل وعلى المايكرو بيمنت. المايكرو بيمنت طبعا الشركة اللي جبناها عشان المايكرو بيمنت كانت شركة سويدية، كان وقتها في السويد. والله شبكت العالم. شوف على فكرة ترى عمري ما حبيت طول حياتي على مستوى أشياء بسيطة، عمري ما أحب أني أجيب شغلة زي ما هي، لأني أعتبر نفسي حطيت نفسي تحت رحمة طرف واحد. على قولهم عارف اللي يفرق دمك بين القبائل، بس جيب من كل طرف وركب شغلة، بس أهم شيء أنها تركب في الأخير كمان. فجبنا هذه الشركة، وكان الهدف المايكرو بيمنت على أساس الدفعات الصغيرة، بتروح مطعم تبغى تدفع أشياء اللي عارف يعني كنا نتكلم عن سقف 50 ريال. فكنت تتوقع أني بحولها بالSMS؟ إنك تدفع
اي بس ايش تدفع بالاس ام اس. نعم SMS. اي كود، يعني ان كل متجر يكون له كود. ديك الأيام ما ادري تذكر لا، تبغى تشترك في خدمه يكون عندك شورت كود، فانك ترسل على الشورت كود هذا. والفكره وش كانت؟ انها تنزل لك في فاتورتك مع الاتصالات. فانت لما تدفع ما تدفع لي انا ولا تدفع المتجر، انت تدفع لشركه الاتصالات. فتحط تشحن اذا كان سوا، تشحن تشتري سوا. وطبعا في معلومه كثير ناس ما يعرفونها، السم كارد حقتك فيها 3 أجزاء. طبعا هي ممكن تخزن، لو تذكر ما إذا الناس قبل ما يكون في سعة تخزين على الأجهزة، أول جوالات نزلت كنا نخزن على السم كارد. فهي تخزن أرقام وتخزن جزء من الرسائل، وفي جانب ثالث تقدر تستخدم الخدمات مثل هذه، الدفع والأشياء هذه، بس طبعا ذاكرة صغيرة. وتكلمنا أذكر ذيك الساعة كان شركة صار اسمها بعدين جيم بلس، جمالتو وشركة ثانية، هم اللي كانوا يسوون السم كارد للاتصالات. إنه لأني سألتهم عشان أتأكد إنه ممكن يقدمون الخدمة هذه يساعدونا فيها. فكانت هذه الفكرة، إنه شورت كود وأمورك حلوة وتسدد فواتير. وحتى قاعدين نتكلم على الاتصالات كيف إنه طب لو واحد ما سدد إنه كيف يخلون على الفواتير. فكان في حتى خدمة إنك حتى لو نظامك فواتير، الجزء هذا أقدر الاتصالات تقدر تجبرك إنك تدفع مبلغ وتخليه، فهذا يحسب. فأنت لما تيجي تحط مثلا 200 ريال فاتورة، تقول والله أنا أبغى 50 ريال للمدفوعات، 150 للمكالمات واتصالاتي. طبعا شو بتقول مهبول؟ أنا بقول لك بعدها وين وصلت أنا. يوم أشطح جيت رحنا مؤسسة نقد قالوا انسى الموضوع، وإذا تبغى تكلم روح سداد كان وقتها مدير عام عندهم واحد اسمه نزار المقرن. رحت قابلت نزار وأروح أجلس معاه وأشرح له الفكرة وكذا. طالع فيني قال شوف، كان الفكرة جميلة وإلى آخره، لكن شوف حنا عندنا نفق مظلم. يقول آخر نفق فيه نور. يقول أنت حتى ذاك لسه النور بعيد مرة عنك. عارف اللي يعني ما فيه كيف لا فوجك أنت. قلت رجعت بعدها رحت جت طبعا هذا الوقت وصلنا 2007 تقريبا. رحت مؤتمر للآي تي، اتحاد الاتصالات العالمي في جنيف. أذكر ذاك أعتقد من 2008 حتى، وقت إنفلونزا الطيور. أنا ما أتذكر متى، بس أتذكر لأنه كان وقت إنفلونزا الطيور. رحت جلست وكان في ورش عمل، واشطح لك شطحة حسيتهم بغوا يصفقوني. طبعا جاك شركة خاصة. قلت والله أنا أبغى أفهم الحين في الرومينج. وهنا أرجع لك دائما، أنا مخي دائما يفكر بالفيرست برنسبل في أي شيء. في الرومينج أنت اليوم تجوال، لما تيجي تأخذ تجوال، أنت تأخذ جوال سعودي تروح تتكلم فيه في دولة أخرى. الآلية اللي قاعد تصير في الخلفية أنه أنت لما تتكلم في، خلينا نقول رحت بريطانيا عندهم سعة معينة، عشان كده تأخذ أنت عندك حد ائتماني. اللي حاصل أنه شركة الاتصالات قاعد تقول لشركة الاتصالات البريطانية أنا أضمن عبد الرحمن أبو مالح ومكالماته، أنا بسدد. عبد الرحمن إذا رجع هنا سدد. طيب صار في عندك هنا آلية للتبادل في المبالغ هذه اللي قاعدة تصير. كانت وجهة نظري وشو، رحت حرضت ورقة عمل في الجي اس ام. ومع أني إلى الآن على فكرة شوف عناد، مو بعناد بس إلى الآن مقتنع بفكرتي. أنا قلت الجي اس ام المنظمة نفسها عندهم كل دولة في تسعيرة للدقائق. اتصالات السعودية معروف تسعيرتها، كل مشغل موجود في كل مكان له تسعيرة داخلية، وله تسعيرة في التجوال، وله تسعيرة والاتصال اللي نشوفه احنا الحين. يقول لك تتصل لشبكة أخرى، وكذلك في التجوال عندك تسعيرة مختلفة. طيب أنا بالنسبة لي لما أنظر لها هذه، أنظر لها على وشو؟ أنظر للتسعيرة هذه على أنها هي طبعا تسعير للدقائق. فبالنسبة لي الدقيقة في الاتصالات السعودية أعتبرها عملة، الدقيقة في الاتصالات في موبايل أعتبرها عملة، لما أسافر في التجوال هي عملة. فأنا كلامي إنه يا جي اس ام أعطونا عملة وسيطة. أنا في الأخير الدقيقة هذه لها قيمة، فلما أبغى أحول عشان أستخدم فلوس في مكان ثاني، قاعد أقول عادي يا أخي أنا ممكن أجي أحول لو ربطت الدقيقة في كل شركة اتصالات بعملة، أو خلينا نقول بتسعيرة معينة، مو عملة، تسعيرة معينة اعتبرتها كأنها عملة. أنا بحول يا أخي 10 دقائق من الاتصالات السعودية ل10 دقائق في فودافون في بريطانيا. هل 10 دقائق هناك تسوى 2 باوند؟ أوكي مو مشكلة، 2 باوند أقدر استخدمها للي أنا أبغاه. فمخي كان شاطع لهالدرجة إنه طبعا ما كنت أعرف إنه بيجي كريبتو بعدين يعني. بس أعتقد بالمناسبة الآن بالذات مع وجود الكريبتو
لانه الجي اس المفروض انه مشفر بطبيعته كديزاين يعني. ف لو ان مخي مروق اعتقد يعني من افضل الاشياء، لانه استهلاك عالي، اليوزج موجود والتنقل موجود. معلش شيء شطحه كذا. إيه لا تبغى تدور على علم ولا ما تبغى؟ ادور على علم. ابدور عليهم. بس طبعا اشوف لما رفضوا شركات الاتصالات، طبعا رجعت بعدها وطرحت الموضوع. هذا الموضوع حق الدفع عن طريق الجوال والحوال عن طريق الجوال كان احد الاسباب اللي في عام 2007 او 2008 ما متاكد، كان على وقت علاج الامير سلطان بن عبد العزيز الله يرحمه في نيويورك، اللي قابلت عليه ولي العهد الامير محمد بن سلمان، طرحت عليه الفكره. طبعا شوف، انا قابلت الامير محمد مرتين طبعا في ذلك الوقت. جذبني شيء واحد، وما اقول الكلام هذا لان في ناس يقول لك اوه لا تبغى تستغل فرصه انك تمدح، بس انا اقسم بالله اني اقول الكلام هذا وانا صادق 100%. قبل ما اقابله قابلت كذا رجل اعمال. واحد لقط الموضوع بعد ربع ساعه، 3 رجال اعمال كبار انتهى الاجتماع وهم ما فاهمين ايش قاعد يقول. الامير محمد اعتقد في 3 أو 4 دقيقه وقفني قال لي انت تبغى تسوي 1 2 3 4؟ قلت له نعم. انا استغربت ذاك الوقت، لسه الرجال صغير يعني، تفاجأت بسرعه البديهه. حتى اذكر اول ما جيت جلست دخلت قلت والله معليش سمو الأمير، ترى أنا مالي في البروتوكول حق الأمراء، ما أعرف أتعامل، أخاف أقول كلمة غلط ولا شيء. قال لا أبدا يعني لا تشيل هم. وقال لي تعال اجلس اقرب، وجلست وشرحت الموضوع. طبعا كان الهدف وقتها أنه كيف ممكن نشتغل على هذا الموضوع. تكلمنا مع الأمير. طبعا يعني مؤسسة النقد كانت أعتقد في ذلك الوقت نسبة التحفظ فيها عالية جدا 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 جدا، ما قدرنا نسوي شيء. بس كانت أحد المناسبات يعني اللي اليوم لما أسمع أحد يقول أنه الأمير عنده سرعة بديهة، أنا أقول لك أنا شفت الشيء هذا، فأتخيل اليوم سرعة البديهة بالذات بالأشياء اللي موجودة عنده. أعتقد سرعة البديهة اليوم 100 ضعف عن اللي أنا شفته. فكانت بالنسبة لي، لأني أشوف ناس أكبر وما قدروا يلقطوا الموضوع، أقسم بالله يعني في بعضهم أسماء كبيرة وتتوقع أن شافوا بزنس لين قالوا آمين، اللي سهل جدا يلقط السالفة. هو لقط السالفة بالكامل وشرحته له وريته الإحصائيات وهذه. فكان شيء صراحة بالنسبة لي ملفت جدا الانتباه، اللي ما أنساه إلى اليوم. هذا عام كم؟ أعتقد 2007 2008 إذا ماني بغلطان. يعني حتى كانوا في نيويورك وجو وتقابلنا، اللقاء كان 12:30 في الليل يمكن في القصر. يعني أذكر إنه وصلوا بعد ما وصلوا يعني كانوا جايين من المطار قالوا تعال، ورحت وكان وقتها حتى كذلك يعني أحد الأمراء موجود اللي نسق الاجتماع في ذلك الوقت. طبعا الحين نرجع لموضوع علم وغيرها، ما أتكلم عن العلم فقط، اللي هي احنا نتكلم عن هذه النوع من الشركات الموجودة في السوق. احنا إذا اليوم تبغى الاقتصاد يكبر وتبغى توجد محركات كثير موجودة فيه، ما تبغى شيء اللي خلينا نقول اللي يبدأ ينافس كل أحد قاعد يشتغل معه. اليوم أنت عندك شركات هذه كبيرة، شركات حكومية أو شبه حكومية. واحدة من أكبر الأشياء اللي جالسة تصير في المنظومة بشكل عام اليوم إنه تبدأ شركة ستارت اب تشتغل في فكرة معينة، فجأة تلقى جهة حكومية طلعت فيها. وهذا ما أظنه على المدى الطويل يخدم المنظومة ككل. ليش؟ لأنه لعدة أسباب. أولا، الجهات الحكومية أو شبه حكومية اللي يشتغلون فيها يبقى بفكر حكومي، فكرة أنا مستقر وجالس. عملية تطوير صح بتكون موجودة، لكن وش الحافز حقك غير الراتب اللي أنت قاعد تأخذه؟ ما حد راح يجي يعطيك بونس، ولا حد راح يجي فجأة تلقى نفسك يعني CEO الشركة. في حد معين يستحيل أنك تتعدى، يعني هذا الواقع. طيب كيف أشجع ستارت أبس أنها تشتغل؟ كيف تشجع المستثمر يدخل بجرأة؟ لأنه أول سؤال بسأله لنفسي اليوم، إذا التشريعات صعبة ما راح أقدر أدخل فيها. إذا غير التشريعات الحين صار عندي تهديد أكبر إنه والله ممكن الجهة اللي أنا قاعد أقدم، وسمعت عن أكثر من مشروع راحوا إلى جهات معينة قدموا لهم فكرة معينة رفضوها، بعد
بعدها بفترة لقوا الجهة قدمت نفس الخدمة اللي تكلموا فيه. الشيء اللي قاعد يفقدونه الجهات هذه أن أنت قاعد تتكلم عن ناس جاية متحمسة تحرق نفسها وبتشتغل ليل نهار، مستعد يقعد ينام في المكتب. ترى الموظف اللي عندك ما راح يسوي شيء هذا، بيسلم المشروع بعد كذا بيقول لك مع السلامة. إذا السيستم دام يعني في حد بيقدر يتكلم مع الدولة ولا يقول ما في. ففي وجهة نظري المفروض هم يكونون enablers وممكنين لهذه الجهات أكثر من أنهم يكونون منافسين لهم. فهو طبعا شوف، هي شعرة يعني معاوية بين الطرفين. أعتقد أنهم لو حتى يقولون والله أوكي ناخذ خطوة للخلف ونمكن الآخرين، وأبد حنا مستفيدين من تمكين الجميع ككل. طبعا أنا أدرك الضغوطات اللي موجودة على كل الجهات وأنهم كيف يكون عندهم شيء ربحي، بس يعني الشيء اللي أعتقد يجب الانتباه له أنه ما تنافس الستارت. طبعا في أشياء لها علاقة بالأمن القومي والأمن الوطني والأمور هذه طبيعي أنك ما تبغاها تطلع برا، لكن في أشياء end user أنت ما تبحاج أنك تدخل فيها. اليوم لو أنا علم بدل ما قد أدخل في أشياء صغيرة ولا حتى سدايا، بدل ما أدخل في أشياء صغيرة أدخل عندك الكلاود سيرفيسز. خذ الأشياء الكبيرة اللي الأمن الوطني يدور عليها واللي بتطلع لك فلوس أكثر. يعني اليوم إحنا لما نشوف أمازون بكبرها، شوف كم دخل أمازون من خدمات سحابية من AWS ومن دخلها من الإي كوميرس. لكن اليوم يعني صدمة من الصدمات اللي جتني، شوف أنا يمكن بعد الحلقة ذي قفلوا لك البرنامج الله بس صدمة الصدمات اللي جتني قبل أسبوعين يمكن لما قالوا سدايا بيبيعون تذاكر الدوري. مسكت راسي، تبيع الدوري ليش يعني؟ طيب لو في منصة تبيع تذاكر اليوم ما عاد بتقفل. لكن أنت اليوم وش تحتاج؟ مثلا تبغى تضمن ما في منصة، والله اللي أعرف إنه في منصة يعني وحتى لو ما كان فيه أمكن هذه المنصة. إذا أنت تبغى اليوم، يعني اليوم شوف تبغى لما نجي نتكلم عن عقود إيجار موحدة، عقود إيجار سيارات موحدة وغيرها وغيرها وغيرها، الكل لازم يروح يتكلم مع علم أو مثلا سدايا أو غيرها. أبد خلهم يتكلمون يا عمي، خلي يحط لك API وخلي على كل بينك خذ منه فلوس. أبد بتشتغل يا حبيبي من شهر طالع واكل نازل واكل. بس هذيل الصغار هم اللي بيخلقون وظائف، ومو بس وظائف، هذا يشيل الحمل عن الدولة. يعني سواء كان من خدمة مدنية وغيرها وغيرها. يعني الفرص اللي بيفتحها القطاع الخاص دائما أكبر بكثير من الفرص اللي ممكن يفتحها القطاع الحكومي. لأن اليوم القطاع الحكومي لو فتح، القطاع الحكومي في نهاية المطاف جزء كبير من دوره تنموي. الجانب التنموي كويس، لكن مشكلته يرهق الدولة. اليوم مع التعداد السكاني، اليوم السعودية فيها انفجار سكاني بغض النظر، يعني الأرقام لو تقعد تشوف، أعتقد السعودية كل 20 سنة زيادة نسبة السكان 50% المتوقع فيها. حتى لو كانت أقل ما زالت النسبة عالية. أنا أذكر جيت الرياض، موعد الخبر اليوم جينا الرياض في نهاية 92. يعني ترى البر لنا ذاك الوقت كان عنده مستشفى المملكة الآن. فلما أشوف ما شاء الله تبارك الله العمران هذه كلها ترى تجي بتكاليف عالية، وبالذات لما تتكلم إنه الدولة جالسة تدعم كثير من الخدمات سواء كان كهرباء أو بنية تحتية أو. فكل ما زاد عدد الموظفين الحكوميين كل ما زاد العبء على الدولة أكثر وأكثر. ما أعرف إيش يعني أتوقع طبعا دائما الواحد يفترض إنه في على المدى الطويل في خطة أخرى موجودة. أنا لو مكان الشركات هذه أبد يعني. وعلى فكرة هذا النطاق، الكلام هذا مو بس على علم، حتى على شركة زي الاتصالات في عام أعتقد 2017 في جايتكس كانوا SCC Solutions توهم بادين الظاهر أو فكان أحد اثنين من أعضاء مجلس الإدارة يقول تعال شوف زور الستاند حقهم في جايتكس في دبي. المهم أروح ويوروني الخدمات اللي قاعدين يسوونها. وجاني كان وقتها أحد المدراء في SCC Solutions قال والله شوف احنا نسوي كذا ونسوي كذا ونسوي كذا ونسوي كذا. طلعت قلت طيب والشركات الصغيرة المتوسطة وش تسوي؟ مو بس المتوسط، شركات الIT اللي في البلد كلها وش تسوي؟ يعني هذيلي كلهم كانوا يعني أنا أتخيل نفسي لو كنت قبل ما رحت أمريكا وكملت أشتغل كشركة تقنية معلومات، اليوم جت SCC Solutions بتقدم الخدمات اللي أنا أقدمها على عيني وراسي. طيب المشكلة الثانية اللي موجودة عندي هنا، أنت مو بس دخلت منافس، أنت قاعد تقتل وظائف.
طبعا هم ينظرون للوظائف اللي هم قاعدين يفتحونها، بس ما فكروا في الوظائف اللي هم قاعدين تقفل بسببهم. أبسط مثال، شيل هذا، أعطيك مثال واضح جدا، شيل هذا كله حطه على جنب. SCCP خدمة ممتازة جدا، وبالمناسبة يعني أنا من الناس اللي أعتقد كثر ما الديل حقهم أو الصفقة اللي سووها مع ويسترن يونيون جيدة، كثر ما أعتقد أنها ظالمة لهم، كان ممكن يسوي شيء أفضل. أعتقد ويسترن يونيون ربحان أكثر، يعني لو تنظر أعتقد ويسترن يونيون مستفيد أكثر من SCCP بالذات، لأنه على الحوالة، لأنه أرجع مرة ثانية أقول لك السعودية ما زالت الدولة الثانية في على حوالات الخارج، وقاعدة البيانات في هذا الموضوع كلها موجودة عندهم، هي موجودة عندها الثاني. فأستغرب إلى هذه اللحظة يا SCC، يعني ما شاء الله بالجبروت SCC والشركة عندها كم 150 مليار احتياطي، مبالغ يعني أنا احتياطي كان أبل السعودية. طيب يعني عن العين كان شريتوا لكم واحدة من الفنتك اللي موجودة الصغار دي اللي تقدم خدمات مماثلة، ومو مشكلة خذوهم وحطوهم عندكم اللي بيشتغلون وخلوهم ضمن فريق SCCP ومش كمل طريقك فيها، يعني ما ضرك. وكانت راح تكون الPR فيها وفعل، ومو بس كجانب إعلامي، لا بس حتى كجانب حقيقي ودعم للسوق. يا أخي حنا إذا ما عندنا ثقافة أني أستحوذ على ناس صغار وأشغلهم وأكبرهم، إذا ما جت اليوم متى بتجي؟ يعني مرة ثانية، لأنه الشيء اللي لازم نفهم فيه اللي على قولهم يسمونه الباترفلاي إفكت، ما تعرف بتأثير فراشة، يعني أنه اليوم إذا أنت ما دعمت شركة صغيرة أو تضررت شركة صغيرة من تحرك أحد الكبار والعمالقة في السوق، بالتالي لأنه طبعا فكر إحنا ما عندنا فكرة أنا أشتري وبختصر وقت على السوق، لا إحنا دائما فكرة أنا أبني، أنا أعرف، ما لا تعلمني، أنا بسوي بنفسي، أجيب فريق وشو. إذا هذا الفكر موجود، طيب ترى عادي، ترى كل ستارت اب 10 أشخاص، أجيب لي 20 واحد أقفل عليهم في غرفة، خلص ما في ستارت اب من الأساس في العالم هذا، ما تحتاج شركات ناشئة. لكن الواقع فيه أهداف كثيرة. اليوم لما تيجي تقول أنت لا خلاص احنا ما نبغى نشتغل، هذه شركة ناشئة صح انها ممتازة وممكن تصير منافسة، بس ما نبغاها، احنا بنسوي بانفسنا، ارخص لنا. ليش؟ لأن في شخص مالي موجود في الموضوع هذا يفكر فقط على دائرة ضيقة، يقول يا عمي أنا أشتري ذيلي ب100 مليون ولا أبني فريق ب30 مليون وأقعد ب70 مليون أستفيد منها، أسوي فيها تسويق وإلى آخره. بس هو اللي ما فكر فيه أن الشركة هذه ما راح أقول لك البيوت المفتوحة، أنت أثرت في الشركة رقم 1، أثرت في المستثمرين رقم 2، أثرت في المنظومة رقم 3. فالتأثير حقك قاعد يتعدى فقط أنها منافسة، بالإضافة لأنك ترى ممكن يجيك واحد اليوم منافس ثاني يتعامل معهم بطريقة مختلفة ويسبقونك في السوق، بالذات إذا كان عندك رائد أعمال عارف اللي عندها الاستعداد للحركة السريعة، اللي لما تجيه الضربة يعرف يلف ويجيك مرة ثانية. بدون غير أنه ممكن أنك أنت تدفع برضو 30 مليون أو تدفع 60 مليون ولا تقدر ولا توصل للي وصلوا له مرة يعني ما في ضمان. ما في ضمان، ما في حافز. اليوم لما تيجي تقول لي شركة كبيرة أسست إدارة ولا أسست شركة تعطيك أسهم، طيب يعني بينما شركة ثانية جالسة تقول لك اسمع ترى أسهمك اليوم تسوى 1000 ريال بس اشتغل عليها ترى ممكن توصل مليون، تحرق نفسك ليل ونهار حياتك. بس الشركة الكبيرة اشتغلت ضبطت ما ضبطت استقلت رحت شركة ثانية. فهذا الفكر اللي ودك إنه يتغير. طيب على المنظومة أتذكر فيه تغريدات لك في 2020 يعني في سنة 2020 كنت تتكلم على التخارج، كيف أن التخارج واحدة من أهم الأشياء للمنظومة لأن المستثمر يبغى يطلع فلوسه في الأخير. أنت حاط يعني عندك سنوات محددة للتخارج كصندوق وغيره. اليوم يعني أمس برجرايزر طرح فيه نمو 500 يعني في المئة نسبة التغطية، يعني سوق نمو ما أتوقع أنه كان وقتها بهذا النضج حتى. كيف تشوف اليوم؟ هل تغيرت المسألة صار أفضل ولا يعني أصلا؟ شوف اليوم ما أعتقد أنه مقياس لأي شيء، خصوصا جاهز برضو جاهز على وشك إطلاع صحيح. طبعا تعطيت مثالين، يعني برجرايزر يعني بزنس تقليدي مقابل جاهز. يعني أنا أعتبر جاهز حتكون محور كبير، يعني نقطة تحول في السوق بالنسبة للاستثمار. لكن شوف بالنسبة للتخرجات بشكل عام، إحنا من عام 2016
2017 تقريبا، أعتقد إحنا ما إحنا في سوق عادي أبدا. الأوضاع في كل أسواق المكررات ربحية مرتفعة جدا. أي إنسان ينظر فقط، حتى اللي ما يفهم، لو بس ينظر بنظرة تاريخية لأداء الأسواق يعرف أنه في الوضع الآن غير طبيعي. طبعا هل هذا يعني اللي قاعد يصير غلط؟ لا، لأن الشركات من حقها تستفيد من فرصة الوجود بيئة مثالية مثل هذه للطرح عشان يطرحون أنفسهم. وين المشكلة اللي تصير؟ أن أحيانا ممكن تطرح شركة تأخذ يعني تحاول تستفيد من هذه البيئة لكنها هي غير صالحة لأنها تطرح. فطبعا هذه تسبب مشاكل المستثمرين. فالمستثمر الطبيعي أحيانا يحتاج يشوف ويقرأ. احنا ترى مشكلتنا الناس من كثر ما أنهم تعودوا لما نيجي يشترك في خدمة ما يقرأ شروط الاستخدام، صار في كل شيء ما يقرأ. يعني حتى نشرة الإصدار محطوط فيها كل شيء، ما يحبون يقرونها. يبغى واحد يجي يقول اسمع اختصر لي بالله هذه طويلة ما أبغى أقراها، وش رأيك؟ يعني ترى أحيانا حتى احنا لما نجي نتكلم عن مستثمرين واللي حتى تسميه sophisticated بس تعطيه البيانات، تعطيه كل شيء. طبعا يعني شفناها مع الوقت. أنا في الأول كنت أرسل أنا PDF ويجي أحد يرد عليك وكذا. بعدين اكتشفت صرنا نحطها على هذه ما هي بسر، لكن يعني إحنا كنا نسوي دائما إنه بدل ما أقعد أرسل PDF ما أعرف إيش قاعد يصير عليه، صرنا نحطها في بلاتفورم بحيث إن نعرف الشخص اللي قاعد يدخل وش قاعد يشوف، وين تركيزه. حتى لما تصير في مكالمة بينه وبينه أعرف وش النقاط الاهتمام الموجودة عنده، فأجاوبه على الأسئلة حتى لو ما سألها من خلال معرفتي هو وين قضى وقت أكثر. كانت أحد المعلومات الصادمة أن اكتشفت أن كثير ما يشوفون أصلا. يدخل 30 ثانية على برزنتيشن 30 صفحة، يعني ما مداعي أعتقد يشوف الألوان يمكن. لكن عموما بس وش اللي يصير؟ طبعا هي جزء منها لأنه فيه ثقة بنيت، فيرفع سماعة عليك ويقول لك نبي له وش رأيك في الشغل الفلاني، أنت وش شايف، وش اللي قاعد يصير، فتعطيه اللي في راسك وبناء عليه يقرر. بس هذه ما تصير بعد معرفة يعني وتجربة معك. اليوم السوق يحتاج أنه يتعافى، وفي سيولة عالية. وغير السيولة العالية المنافذ اللي الناس بتحط فيها فلوس ما هي مثل أول. العقار صورته ما صارت واضحة مثل أول، النمو ما هو كبير. العائد أول كانت الواحد يقول حط في عقار يا عمي 10% ضامنها، اليوم حتى 8 و7% ما يضمنها. الأعمال التجارية مع تغير التشريعات تغير الأنظمة الناس ما عاد عارفة وين تروح، فصار الأسهم قدامي واضحة، وبعدين يشوف قصة نجاح يعتقد أن قصة النجاح هذه ستتكرر مرتين وثلاثة وأربعة. فعشان كذا أنا نصيحتي للناس اللي لما يجي شوف نشرة الإصدار وفكر في المستقبل، لا تفكر في اليوم. إذا كنت طبعا في ناس مضاربين وللأسف الأغلبية مضاربة. المضارب ما راح كل كلامي هذا كله أصلا بالنسبة له لا يعنيه أي شيء. أنا أتكلم عن الشخص اللي داخل السوق هذا، وبالذات اللي قاعد يدخل في القمة. هذه ما شفناها بس في السوق، هذه شفناها في السوق، شفناها في البيتكوين، شفناها في أمور كثيرة. لأن نقطة دخولك تحدد أشياء كثير جدا. يعني أعطيك مثال، في واحد سوى دراسة في 2020 نهاية 2020 عن الناس اللي دخلوا في سوق الأسهم في شهر 3 2020 في السوق الأمريكي. في ناس دخلوا في أيام معينة اللي في نهاية السنة كان محقق ضعف، وفي بعضهم 3 أضعاف، بينما في آخرين حقق 20%، لأن نقطة الدخول فرقت معه. وهذه بالنسبة لي ما تشوف. في ناس للأسف يأخذون سياسة القطيع، يروح يشوف جروبات واتساب في أمريكا دخلت ردت بالمقابل، إن شفناها في بعض الأسهم اللي صارت. إذا كانت هذه طريقتك لا تلوم لنفسك، لأنك أنت أصلا ماشي وراء واحد ما تعرف وش نواياه. أنت مفترض أن نواياه الخير لك، بس ترى حط في مخك اللي قاعد يتكلم مهمته الرئيسية أنه يربح، هو يبغى يحقق ربح لنفسه، هو ما هو بجالس عشان يحقق لك أنت ربح. والأسهم أنا أعتبرها زي الكراسي الموسيقية، أنت جالس تقعد تفر، كل ما وقفت الموسيقى لقيت لك كرسي قعدت إلين ما حتلقى نفسك برا. هذه هي الخسارة، والطاعة الله يستر عليك فيها. طيب بس على منظومة، على فكرة التخارج،
صار السوق افضل ولا لا يزال يعني؟ السوق افضل بشكل كبير، لان مره ثانيه صارت لوفره السيوله بشكل كبير. الشركات، في معلومه، كثير من الشركات الان ما عايشه على تسهيلات بنكيه وقروض بنكيه، لان سعر الفائده منخفض بشكل كبير جدا. فايش يسوي؟ يروح يشتري فيها شركات ويسوي فيها. ليش؟ لأنه هذه أسهل طريقة له عشان يعكس نمو. فأشتري شركة ممكن تكون تفتح لي مجال جديد. في الأخير هو يبغى يقنعك أنت كمستثمر بإيش؟ يبغى يقنعك أن أنا عندي مستقبل وأن القادم أفضل. إذا أنت اقتنعت أن القادم أفضل راح تقتنع بالسعر اللي قاعد تشتريه اليوم. إذا أنت مقتنع بتبيع. فهو يبغى يقنعك كيف تحتفظ بسهمه لأطول فترة ممكنة، وأن القادم أفضل، وبالتالي ينعكس على سعر السهم. وكثير من الشركات حتى لما تستحوذ تلقى سعر السهم يرتفع بشكل فجأة. اشتروا شركة ب5 مليار، ارتفع السهم $2، تلقى الشركة ارتفع قيمتها 10 مليار، فرجع فلوسها وفوقها بوسة بالنسبة له كشركة. أوكي. طيب في عام 2020 من الحديث عنه، عدد الشركات اللي الناشئة اللي بدأت أكثر من 4 مليون شركة، نصفها طبعا في الصين وأمريكا. بس يعني على هذا الزخم الكبير كثير منها تحصل على استثمارات وفلوس وزي كذا، لأن في نفس الوقت عدد كبير منها يفشل. يعني كم النسبة المتوقعة؟ أتوقع 70% وأكثر من الشركات يختلف. أنت تتوقع 50% عادة تختفي تماما، و20% منها يبقى ممكن يرجع لك رأس مالك مع خسارة بسيطة، أو 30%. 20% المتبقية 10% منها اللي ممكن يؤدي أداء فوق المعدل، و10% اللي يعطيك الأداء المهول اللي يغطي لك 90% الثانية. أوكي، فإحنا نتكلم عن 20% من هذا السوق اللي ينجح. نعم. بدي أخذ هذول 80%. وش أبرز أسباب فشل الشركات الناشئة؟ شوف، في بعضهم أكثر شيء شفته، بعضهم يبدأ في المكان الغلط ويبدأ في توقيت خطأ. بعض رواد الأعمال أساساً تقييمه وطريقته للسوق كانت بالخطأ من البداية. يعني بمعنى آخر، وهذه نلاحظها يمكن في أسواق خارج أمريكا، وفي بعض الأحيان أصلاً اللي بادي يعني عارف بدأ فكرة بس لأنه جالس يسولف يعني في مجلس، وهذا مو في ناس تعتقد أن نتكلم على العالم العربي. لا والله، نشوفها حتى في أمريكا، يجلس يسولف في مكان يعتقد أن المشكلة هذه موجودة عنده وموجودة عند الكل، وهي ما هي موجودة إلا في المجلس اللي هو جلس فيه، لأنه محيطه مثله يعني نفس الفئة اللي هم جالسين، فيعتقدون أن عندهم نفس المشكلة. وبعطيك مثال حتى على هذا الشيء، مثال واضح يعني يخلي الصورة أوضح. الجانب الآخر أنه افتراض وجود مشكلة وهي فعلا ما هي مشكلة، أو يبغى يخلق المشكلة من مخه ويعتقد أنه جاب لها الحل. هو فعليا وش يكون عنده الحل لشغلة في مخه، فيعتبرها مشكلة، فيطلعها ويحاول يكبر هذه المشكلة كصورة، لكن الناس غير مقتنعين. في حالات أخرى التشريعات ما تخدمهم. يظهر التشريع، يعني أعطيك في هذا النقطة بالتحديد، في أمريكا العام الماضي والعام هذا والسنة هذه صار في كلام كبير على أوبر ولفت، أنه اللي يشتغلون عليها أنهم هل هم موظفين بدوام كامل طبعا ليش؟ هي يوم بدت كفكرة بدت أنها تقول لك أنت عندك شغلة، بس هذه ترى شيء دخل إضافي. الناس لما بدت تشوف الدخل قاعد يرتفع تركوا أشغالهم، بدأوا يشتغلون فيها واعتبروها هذه فول تايم جوب أو وظيفة بدوام كامل بالنسبة لهم. سببت مشكلة تشريعية، لأن ترى التكلفة على الشركة ترتفع بشكل مهول لو اعتبروا هذول الموظفين، لأن لازم أضمن دخله. فهنا تغيرت الآلية تماما في طريقة العمل. فأحيانا تلقى التشريعات، طبعا أحيانا القطاع نفسه يتأثر. يعني لما تيجي تقول لي واحد دخل في 2018 ولا في 2019 في قطاع التجزئة، هذا تشرح تشريح في 2020 طلع برا، مستحيل منين بيجي فلوس. طبعا احنا شفنا شركات كثير جدا أقفلت الباب في 2020، بالمقابل في ناس طلعوا اللي شافوا في بعض الفرص. هنا وين يفرق معك؟ من اللي والله داخل على سوق وتتوقع أنه يصل فعلا ممكن يحقق دخل 100 مليون ويزيد، ومن اللي داخل على سوق يا الله يعني إذا عارف لف حول نفسه 10 مرات يا الله حقق لك 2-3 مليون. تغير الصورة تماما.
هذه طبعا واحد الاسباب الاكبر من اكبر الاسباب ان بعضهم يجي يعطي تقييم عالي وياخذ على اساسه استثمار، وبعدين ما يقدر يصل لهذا التقييم لان البزنس عنده ما يتوسع، فبالتالي تبدا تصير عنده مشاكل مع المستثمرين ويدخلون في خلافات. وحط في بالك رائد الاعمال دائما تحت ضغط. تخيل تضيف على هذا الضغط عدم توسع في البزنس وضغوطات من المستثمرين الموجودين معه. في الأخير هو إنسان، يعني ما هو بآلة. هذا الإنسان ما بدأ يصير عليه ضغط كبير يبدأ ينفر من البزنس بكبر. يعني وش أكبر شيء بيجي؟ يترك لك البزنس يقول لك يلا مع السلامة ما نمسوي شيء. لهذا واحدة من أكثر الأشياء اللي أنا كنت أسويها في عام 2020 والله قلبت دكتور نفسي، ما غير أتصل على كل واحد، ها كيف حالك وكيف أولادك إذا كان عنده أولاد. يعني كنت أسألهم عن حياتهم الخاصة وحياتهم كأسرة، وكنت أقول له لا تضغط نفسك، ترى هذا وضع العالم كله، العالم كله مضروب. يعني أكبر الشركات الدول ما هي بقادرة تتحرك، تبغى أنت تتحرك. يعني على قولهم يعني إذا أردت أن تطاع فأمر بالمستطاع. طبعا في نفس الوقت يدي على قلبي، لكن تبغى تحسن من نفسيتهم لأن هو تبغاه يسوي أكثر شيء يقدر عليه، لكن في نفس الوقت ما تبغى الشركة تفشل. يعني هي أنت كأنك قاعد تمر بعاصفة، تبغى بس تقول يا رب لا أنقلب، أمشي بس أعدي من العاصفة هذه وبعد كذا تروح للي بعده. فهذه من أكبر أسباب الفشل اللي احنا نشوفها بشكل عام. وبعدين في بعضهم اللي ما عنده إيمان كامل بالفكرة حقته، وهذا طبعا احنا أصلا من الأساس ما نستثمر فيه. هذه واحدة من أكبر ستريس تيست اللي أنا أسويه لما أتكلم مع أي أحد. طبعا ما هي بشكل واضح، لكن تتكلم معه وتستشف هذا الشيء. إذا الشخص ما عنده إيمان كامل بالفكرة اللي هو فيها، مشكلتها وين؟ إنه مع أول مطب يخليك يروح أو يبدأ يدور فكرة بديلة. يعني أنا أذكر أن مرة واحد قاعد يقول أنا عندي فكرة، وهو جالس يسولف معي عن الفكرة حقته. بعد ما خلص قال وعندي فكرة ثانية. طب الفكرة الأولى؟ قال إيه بس يعني إذا ما القمت ديها. قلت له تبغاني أحط فلوس معك؟ طيب بس على هذه أحس إن هذه إنك ذكرت 4 نقاط، في 3 منها هو أساس أصلا فكرة الشركات الناشئة، هي إني أنا بسوي شيء يعني كثير من الناس ما بتقتنع فيه. لو تجي تقنعني بإير بي إم بي وقتها ما راح أقتنع، أوبر ما راح أقتنع، وعلى ذلك فقس. فالأصل فيها هي أنها أفكار يعني غير تقليدية، وأنها أفكار فعلا أنا مؤمن فيها الحالي. يمكن مو كل الناس تدري أنها مشكلة، فأنا يعني أنت ما تدري عن المشكلة بس أنا جالس أحل لك المشكلة اللي أنت باقي ما جيت أو تعاملت معها، وعلى ذلك فقس. فكيف يعني كيف ممكن يتعامل مع رائد الأعمال؟ يعني ما بين إنك أنت تبغاني أنا أصلا إنه هذا سبب نجاحها، في نفس الوقت جالس تقول إن سبب منها هي سبب لا بس شوف خلنا نتفق على أساس في البزنس. الأساس في البزنس إن عندك طرفين، في طرف يقدم خدمة، في طرف يطلب الخدمة هذه. الشيء الطبيعي إن أنا أفكر وش أنا كمقدم خدمة ما هو وضع طالب الخدمة، عنده فلوس ولا ما عنده فلوس، وش وضعه بالضبط. فإذا أنا قاعد أقدم خدمة حتى لو كانت رخيصة جدا لكن في وضع اقتصادي طالب الخدمة ما هو بيفكر فيها، مهما كانت خدمتك هذه ممتازة وجيدة بس ما عندي فلوس أحد يشتريها. طب أنت قاعد تقدم شيء لتوقيت سيء، فهنا يجي عامل التوقيت. وأنت وين موجود في الدورة الاقتصادية. إذا يعني يا أخي خليك من الناس، حنا نتكلم. حنا لما جينا نأسس الصندوق الثالث جينا نتكلم في عز كورونا، ما أنسى يعني كنا جالسين يعني حتى نخطط. أنا بديت تخطيط لا أنا بديت التخطيط للصندوق الثالث في نهاية عام 2019. وبعدين جلست مع نورة القاضي، قلت لها نورة تعالي ايش رايك تشتغلي؟ طبعا هي كان عندها فرص أخرى. اسمعي احنا الفرصة اللي عندنا يعني حتى موضوع نورة ترى شغلها معنا موضوع ثاني، لأنه له علاقة بهذا الموضوع. هي كان عندها عروض أخرى وكانت يعني الفكرة أنها تستشيرني في العروض اللي جتها. فجاوبتها بعد ما خلصت الإجابة قلت بالمناسبة طالما أنك تفكرين ترى احنا عندنا كذا وكذا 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 وكذا، وش رأيك؟ فقالت ما عندي مانع. احنا كان في مخنا صندوق 100 مليون دولار وبنشتغل بنسوي وكذا. هذا الكلام نوفمبر، جانوري تبدأ تطلع كورونا وكلام كورونا. الناس ترى، وهنا نقطة، المستثمرين يشوفون الأسواق بالذات اللي يشوفون الأسواق كلها
الأسواق بدأت تحس بهذه يعني خلينا نقول بالجائحة قبل ما تشوف الجائحة، لأن التخوف يبدأ يضرب السوق بشكل عام. ولو ذاك الوقت كان في إنتاج إنه الصين بدأت تقفل، وش بيصير على خطوط الإنتاج وهالأمور هذه كلها، فالناس بدأت تتخوف من القادم. احنا من الناس اللي تضررنا، بمعنى أصح لما أقول لك تضررنا أنه كنت لازم أتعامل مع الموقف، ما حقدر أجمع المبلغ هذا، فاضطرينا ننزل المبلغ على أساس أنه في نفس الوقت ما أنت قادر تسافر تقابل الناس. يعني تخيل واحد أول مرة في حياتك بتتكلم معه ولا أنت قادر تتكلم معه، فكانت مسألة فيها يعني خربطة شوي. فالشاهد أنك التوقيت يؤثر على الجميع. بعدين الجائحة هذه كانت جائحة مختلفة تماما. أنت ترى كأنك سيارة ماشية وفجأة طال عمرك رفعت هند وما تعرف وش بيصير، تلف تقلب، المهم أن كل شيء حولك وقف. يعني لأنها نوعها جديد، الإنسان عدو ما يجهل. أنا ما أعرف، كل واحد يقول لك لا حبيبي أنا أحط فلوس في جيبي، يعني ما حد عارف وش بيصير. في ناس أحسهم يعني في ناس لو بيده كان راح البنك سحب فلوس حطها عنده في البيت، لأن حتى البنك ما هو ضامن. لما تيجي تقول لرائد الأعمال ابدأ تقديم حلول معينة، المسألة ما هي مجرد مسألة فلوس. صح كان في وفرة، احنا حصلنا فرص كثير، بس مو شركات توها بادي. استفدنا في أنه كثير من الشركات اللي كانت شغالة وفي مجالها كويس، المجال اللي هم فيه مجال صحيح، لكن مثل ما قلت لك من الأول توصل في مرحلة تقول بس أبغى أعبر هالجائحة هذه بهدوء. سووا extension rounds، يعني أنه كان ماخذ جولة في 2019 ولا في 2018، وكانوا أصلا مخططين في 2020 بياخذون جولة جديدة، بس مع الجائحة ما قدر ياخذ جولة جديدة بتقييم جديد. فوش يسوي؟ يعطيك على نفس التقييم السابق. استغلينا الفرصة هذه. يعني واحدة من الشركات اللي دخلنا فيها هذه واحدة يعني من الفرص اللي أتيحت لنا، كان شركة اسمها بير فلاك، شركة في مجال يحطون أجهزة على الحراثات، أجهزة الحراثة في الزراعة، الآلات الزراعية، ويحولونها إلى يخلونها ذاتية القيادة. طبعا احنا بعض الاستثمارات الناس يقول يعني شلون يعني أشياء ينظرون لها شكل غير مهم. طبعا احنا بيسكلي عندنا معايير معينة ننظر لها. رحت شفت الشركة وهذا، استثمرنا معاهم على نفس تقييمهم السابق. طبعا كانت يعني سيد انفستمنت كبذرة، والله سبحانه وتعالى وفقنا. صار في تخارج منها قبل أسبوع، قبل 10 أيام بالضبط، يعني الخميس مو اللي راح اللي قبله. 10x exit في تقريبا يعني سنة، ما كان أصلا حتى مخطط له، بس يعني هذه من أحد أكبر الأشياء اللي طلعنا، لأنه جينا رحنا شفنا قطاعات اللي نعرف إنه فيها احتياج وما راح توقف. يعني الناس في الأخير الأكل ما يوقف، وشفنا شركات توصيل، يعني دور داش اللي اليوم تشوف الناس بالمليارات في السوق وفي نمو خرافي، ترى كانوا قبل في 2019 ونهاية 2018 بيقولون يعني، لأن أوبر كانت تأكلهم أكل في ذاك الوقت. رجعوا ترى اللي أنقذ برضه أوبر، يعني رجعوا رجعة عجيبة. ترى أخذوا راوند على داون راوند، يعني جولة بتقييم أقل، ورجعوا والحين شوف كيف أداء خرافي في السوق. يعني حتى عشان كذا الواحد دائما يقول أنه يعني صح في مصايب تصير، بس في مصايب قوم عند قوم فوائد. في ناس في دائما في طرف بيستفيد في كل الأحوال. بس أنا كرائد أعمال كيف ممكن أعرف إنه ذا الوقت صح؟ ما في معادلة سحرية لهذا الموضوع. أنا أعتقد الخبرة تلعب أكبر دور. إذا كنت اشتغلت في أكثر من شركة وشفت الأسواق كيف تتقلب، ممكن تكتشف الشيء هذا. في أحيانا في بعض الأزمنة اللي كل شيء فيها كويس، بمعنى زي اللي أنت لو دخلت الحين في سوق الأسهم في 2020 في مارش، عارف لو أنك مغمض عينك وحطيت الفلوس في أي مكان بتدبل فلوس. فما لها علاقة في مسألة التوقيت، لكن ببعض الحين كذلك الحاجة.
يعني اليوم مثلا شفنا الحاجة في مسألة التعليم عن بعد، في بعض الخدمات اللي الناس تحتاجها، في أشياء تفتح فجأة. يعني لما فجأة يصير عندك العمل عن بعد اوتوماتيكلي، مثلا صار في حاجة لأجهزة لوحية أكثر في البيت، خدمات إنترنت، صار في عندك حاجة أكبر، المعلمين اللي يدرسون خاص عن بعد فتح لهم باب أول ما كان يقدر، يمكن صار الحين مفتوح له الباب أكثر. ففي أشياء كثيرة مختلفة ممكن تشوفها، أعتقد تتاح لك نوعا ما فيها gut feeling، إحساسك يكون له دور كبير في الموضوع هذا، وعامل الخبرة. عامل الخبرة يعني. طيب تعرف لازم نسوق نفسنا، الشيب ذا ما طلع. طيب على الخبرة، وانت تتكلم يعني تشوف انه في بعض التجارب اللي دخلتها كنت تصر تجلس وتقعد، يعني كم قعدت في سالفة التحويل اللي ما ضبطت حتى سنوات؟ صحيح 4 سنوات تقريبا، 5 سنوات. يعني فجلست سنوات كثيرة وفي الأخير ما ضبطت معك. إيه بس كنت تسوي أشياء ثانية، ما كنت أجلس كذا متفرغ لها. تمام. بس أحيانا برضو أنت لما تخيل إني أنا الحين بسوي شركة، الحين متى أصر على أن هذه الفكرة بتضبط، ومتى أختار إني أنا أسوي كذا تحول بيفت خفيف؟ يعني أحس أن قرارات المؤسسين ورؤساء التنفيذ تكون صعبة. صحيح. شوف، دائما لازم يكون عندك بلان A وبلان B. إذا بلان A ما مشت وبلان B ما مشت، it might be يعني ممكن تكون علامة لازم تراجع مخططاتك. يعني مثلا أنا ماشي في توجه على سبيل المثال، والنظام التشريعي ماشي في توجه آخر، صعب أنك تشتغل. البيئة اللي أنا فيها، يعني اليوم لما أجي أقدم، في ناس اعتقدت أنه الخدمات التقنية المالية كمثال، ويمكن هي أسهل مثال، أنه اليوم النظام التشريعي في السعودية ممكن يوقف لك شيء وأمور مختلفة من هالقبيل. لكن بالمقابل لما تيجي تشوف برا، ترى التقنية المالية في أوروبا صعبة مثل السعودية، ما هي بسهلة. بالمقابل في أمريكا أغلب الوقت يقول لك اشتغل ويحط عليك غرامات، يعني ما يعترض، ثم يجي يعني تشتغل الخدمة ويشتغلون على التشريعات والخدمة شغالة. احنا عندنا لا، احنا يبغى الخدمة تطلع بعد ما التشريعات تكون اكتملت، والمشكلة ما عندك الخبرة التشريعية الكافية لتنظيم مثل هذه الأمور. وبعدين لأنه صار عندنا ثقافة أنه أبى أشوفها برا وإيش صارت، نجحت راح نشوفها، ما نجحت ما راح نشوفها. مثل اليوم خلينا نقول العملات المشفرة، كذا مرة كنت أسأل عنها وكذا، أعرف أنه في رفض كبير جدا من البنك المركزي لها، يعني وهم ينظرون لها أنها شيء راح ينتهي. أنا نظرتي عكس تماما. لكن اليوم تيجي تقول واحد يبغى يأسس في السعودية كريبتو اكسشينج، ما حد راح يعطيه الفرصة هذه. عشان كذا تشوف في أحد راح في مصر، في البحرين ولا في الإمارات. أعتقد هذا الشيء قادم، شئنا ما بينه. لكن أنا أتكلم بشكل عام كمثال فقط، أنه لو أنت اليوم موجود هنا سعودي، واللي موجودين في البحرين مثلا فيهم شريك سعودي، ليش راح هناك؟ أعتقد كان شيء ذكي إنه راح المكان اللي يعرف إنه يقدر يبدأ فيه. فأحيانا إذا لقيت فإذا لقيت صعوبة في المكان اللي أنت فيه، قد يكون انتقال لمكان آخر أفضل. هي المسألة إذا أنك شايفها في كل مكان، يعني شغلة في كل مكان مسكرة، وإلا أنت في مخك أنت الوحيد اللي راح تشق الباب هذا في الدنيا. إذا عندك فلوس، بس أنت ما كان عندك فلوس وجلست تسويها. إيه بس قلت لك قاعد تسوي أشياء ثانية، يعني كانت هي موجودة سايد بروجكت، أقعد أدق في ذا الباب بس ما وقفت حياتي فيه. يعني لو أنت تخيل لو كنت أنا متفرغ بس أوكي، بس لو إذا سويت أنا الجنب، هل لو أنت كنت بتستثمر في أنت؟ لا يعني لا، أنا شوف يعني ترى مشكلتي يعني صعب في التعامل من ناحية إيش؟ إذا اقتنعت في شغلة خلاص أحارب لهذه الشغلة، وأحارب حتى تصل للنجاح. ما عندي مانع تبيفت أني أحول شوي يمين أحول شوي يعني أحد النقاشات اللي صارت مع أحد المستثمرين يعني في مشروع معين، فكان السؤال موجه لي: يا أخي يا صبرك، لك 2 تتكلم في الشغلة وما مشت إلى الآن، أنه فلان قاعد يقول لك وغيروا كلامه في النص. فكان رد فعلي بسيط جدا، قلت والله أنا بعد خبرة السنين هذه كلها أعرف أنه لازم تقعد طول الوقت على قولهم كثرة دق في كل حال.
وجالس وراهم لأنه مقتنع بالشيء اللي أنا قاعد أسويه إنه شيء صحيح. كيف أخلي الناس تشوف؟ الحين طبعا تغير شوي الوضع، إنه مين مشكلة، أنا ممكن أسوي أشياء مجانية في مقابل أن الناس تشوف الفائدة من الشيء اللي أنا قاعد أقوله، فخلهم يقتنعون. لكن هل أنه والله لو أحد يستثمر فيني يعني هو زين لا يعني زين ان امي استثمرت معي ولا يعني واعتقد استثمرت عني ولدها مو عشان شيء ثاني. الله يعطيها العافيه. الله يسلمك. طيب الان على الاستثمارات وعلى المستثمرين، لان يعني في مشاريع يعني اشوف ان المشاريع اصلا عاده تكون يعني ما هي برضو تقاس بالارقام. اني اقنع المستثمر عاده اسهل اني تشوف ان العاطفه او حتى العلاقات وتلعب على الجانب هذا اللي ما هو بزنس بالضرورة يعني أكثر إقناعاً وطريق جيد، ولا لا فعلاً دام الأرقام هي اللي تقنع المستثمرين؟ ما في تفصيل لهذا الموضوع. طبعاً الأرقام أكيد تقنع أي واحد، لكن في ناس عندهم أهداف أكبر. لأن شوف، لما أجي أتكلم عن المستثمر أحط أكثر من اعتبار في مخي. أول شيء المستثمر هل استثمر خارج المملكة قبل كذا ولا لا؟ هل استثمر في هذا النوع من الأصول ولا لا؟ وش الأصول اللي هو أصلا متعود عليها؟ البزنس الخلفية اللي هو جاي منها، هل هو عنده عمل ولا لا؟ تجارة مع العائلة، في بعضهم لا ورثة مثلا. فهذه الأمور كلها تختلف، وبناء عليها تحدد اللغة اللي تتكلم معها فيها. يعني في ناس يبغى ورقة واحدة، في واحد ثاني عنده فريق عمل يبغى 60 صفحة وبيجلس ويبغى داتا روم ويبغى بيانات مختلفة ويبغى يشوف كل شيء أنت سويته بالتفصيل الممل. طبعا هذا الشيء من حقه ونوفر له. فأنت في نهاية المطاف لابد تحدد العميل وفكر العميل، وأتكلم لغة العميل مو بلغتي أنا. فما هي فقط أرقام. يعني تلقى في بعض الأحيان في ناس يسألك أول ما يسألك عن الجانب الشرعي في استثماراتك يبدأ فيه. في أحد يقول لك طيب كم المردود؟ طيب، وحط في مخك أني أي مدير استثمار يتكلم مع أي شخص، خلك أنا ولا غيري، وفي أي نوع من أنواع الأصول تبدأ تفكر إذا كان مدير استثمار هذا له علاقة في السندات، يحط في مخه أنا جاي أتكلم مع واحد عن سندات العوائد عليها 2-3%، لكن هذا الشخص نفسه مستثمر في عقار، مستثمر في أسهم، مستثمر في صناديق ملكية خاصة، مستثمر في فينشر كابيتال، وكم محدد على هذه الأصول بين كل الأشياء اللي هو سواها. بناء عليها تبدأ تتكلم وإيش المبلغ المتوفر عنده أصلا للاستثمار. يعني لأنه اليوم جاه نبيل بعد ما تخلص هذا كله لسه في الأصل اللي أنت تتكلم فيه في منافسين لك. فأنا قاعد أشوف الأصول المختلفة، خلصنا من الأصول هذه أوكي، طب جيت الأصل حقي، طب في زي نبيل في 5-6 ثانيين بيجون يكلمونه. فأنت يعني منافستك شرسة جدا. لكن دائما أنا أحاول النقطة الرئيسية اللي أتكلم فيها حتى لما أجي أتكلم مع مستثمر سواء استثمر معنا ولا لا، أحاول قدر الإمكان بالذات اللي ما سبق له الاستثمار في أصل مثل الفنشر كابيتال أني أبين له وش وطريقة التفكير في الفنشر كابيتال، سواء كان قاعد يستثمر في مرحلة مبكرة، مرحلة نمو، مرحلة متأخرة. ليش؟ حتى لو ما استثمر معاي واستثمر مع غيري ما عندي أي مشكلة في الموضوع. بكرة ممكن يشوف هنا تبدأ الأرقام تتكلم. الصندوق هذا ما استثمر، الصندوق الجاي لما نشوف الأداء حقك بيقارنك بأداء الصندوق اللي هو شغال فيه، إذا أنت أفضل بيجيك. ليش؟ بدأ يرتاح للأصل. فالنقطة الأولى أنه لازم يرتاح لهذا النوع من الأصول ويقبل الاستثمار فيه. بالنسبة لي هذه منظومة المستثمرين ومدراء الاستثمار. فعشان كذا في ناس يقول لك كيف الصناديق تتعاون مع بعض؟ بالعكس أنا أنظر أنه مفروض الكل يتعاون، لأن نبغى كلنا كصناديق يهمنا أكبر عدد مستثمرين يدخلون هذا المجال، لأنه راح يتوفر سيولة أكبر للجميع، وبالتالي الكل ممكن ينجح إن شاء الله. بس هذه أتوقع أنها يعني أنت في لك تغريدة زعلان واجد فيها، فتقول إن مع التطورات اللي جالسة تصير مؤخرا في العالم أنه أصبحت هناك تسطيح لبعض الأفكار، أصبحت هناك مهن لمن لا مهنة له. صح. وبعدين قلت التسويق اللي عشرتها كلها تحليل الرياضي، تحليل السياسي. المفروض واحد يقفل تويتر معكم ما يقدر يخليه. بعدين أنت آخر حاجة طبعا ريادة الأعمال مدري شلون زي كذا. بعدين قلت يعني واضح أنت إنك زعلان من الناس اللي بدوا يدخلون الاستثمار، فقلت ويبدو أن الاستثمار داخل في الطريق، فإنه يصير مهنة من لا مهنة له. صحيح.
وهو كان اقتباس لتغريدة تحت إنه في ناس صاروا مستثمرين كثر، يعني واحد يعني مشهور فصار يستثمر، يعني لأن عنده إعلانات تجي فقال خليني أروح أصير مستثمر، كاتب مدري مين كذا، أي حد صار عنده فلوس صار مستثمر. هذا زعلك مرة؟ لا ما زعلني. شوف يعني عشرت هذا الشيء في أكثر من صناعة، بالذات في الرياضة ما أنه منطقي يعني. شوف لا، هنا نقطة مهمة. منطقي أني أنا أستثمر بكيفي صح، منطقي أني أسوق فكري وأنا ماني فاهم غلط. وش قصدك؟ لما يجي أحد يدخل اليوم يقول أنا بستثمر في القطاع التقني، وما هو بقطاع سهل أبدا أبدا. يعني أنا أتمنى بدل ما يصير في برنامج الشارك تانك، لو علي أسوي برنامج ثاني أقول للناس أعطيني الأسس اللي أنت قاعد تستثمر عليها في أشياء معينة. اليوم تبغى تستثمر في قطاع تقني وما عندك خبرة متراكمة في هذا المجال، هذه عملية شبه مستحيلة، ما هي منطقية أصلا. يعني لما أجي أقول والله أنا دخلت وحطيت فلوس في المجال الفلاني، هي المشكلة ترى في التأثير اللي قاعد يسويه على الناس الثانية. عشان كذا لما أقول على التسطيح إنه يشوف شغلة معينة فيها عمق، هو ما يشوف العمق هذا، لكن إحساسه قال أن لأن هذه مشكلة كثير من الناس يعتقدون أنك لما تستثمر في مرحلة مبكرة أنت قاعد تستثمر بناء على إحساسك. ما هي في فرق. أنا ما بداخل ترى علاقة غرامية، أنا في الأخير يعني إحساس اللي نتكلم عليه هو بناء على خبرة متراكمة وبمجالات مختلفة. هذا ما عندي مشكلة فيه. هي المشكلة شخص غير متخصص. أنا لاعب كرة جتني فلوس كثير. شوف لا تدخلنا، أنا ما كنت أقصد أحد لاعب كرة وكذا ترى، لأنه حتى في الغرب موجود هذا الشيء. أنا أدري يا اللي تبغى، أنا مشهور اللي تبي تربطنا. أنا كني أقصدهم، أنا ما أقصد أحد منهم، لكن يعني بس أنا هذه الفكرة إنه في ناس تجيهم فلوس فجأة من ثم يبدون يدخلون، حتى اللي عنده فلوس من أول هو يصير مستثمر صح. ليش شايفه ترند زي ما صار في ما هذا النقطة. ما المشكلة يعني؟ أنا أقول لك المشكلة هذا ما هو بكب كيك، هذا ما هو فود تراك اللي والله الاستثمار فيه صغير ويدخل. المشكلة لما يصير فيه فايض راس مال. اليوم أنا أعطيك مثال عبد الرحمن، اليوم أنت جاك مثلا مجموعة السعودية لبحث التسويق. طيب تخيل، أنا ما أعرفهم كم حطوا، بس لنفترض كرقم، بس لا أحد يقول بكرة عندي معلومة، بعطي رقم بسيط عشان نخلص الفيلم. خلينا نقول إنه جو قال إحنا والله بنحط 10 مليون يا عبد الرحمن، بناخذ 51%. وجاك أحد من الشخصيات 2 3 بغض النظر ناس عندهم فلوس، قالوا ورا تبيع المجموعة السعودية بحث التسويق 10 مليون، حنا نعطيك 30 مليون على 51%. هذا ما له قيمة مضافة، هذا بيجي يعطيك فلوس والله أعلم وش بعدها بيختفي، ويمكن ما تربح، يمكن الفلوس دي تصير عبء عليك. خرب السوق. ولو افترضنا أنك أنت والله ما قاعد تفكر إلا في الفلوس، أخذت ذا الدراهم طال عمرك، خرب الديل على المجموعة السعودية بحث التسويق اللي كان له قيمة مضافة فعلا وحقيقية على الشغل اللي أنت واللي فعلا اثنينكم في سينرجي وفي توافق في المجال. هذه الأمور اللي احنا نتكلم عليها. مثال آخر، لو طلعنا من هالموضوع، جاء صندوق ملكية خاصة يعرف كيف يتعامل مع الشركة حقتك، يعرف كيف يكبرها وكيف أنها ممكن تصل إلى تخارج يفيد الجميع، لكن أعطاك تقييم. وما نتكلم عن فروقات كبيرة، بس ترى المشكلة تصير شطحات. وين المشكلة اللي قاعد تصير؟ إنه قاعد يخرب رواد الأعمال، لأن رواد الأعمال يبدون يتخيلون مع شوف الكل يتأثر، لا أحد يجي يقول لنا ما يتأثر، يقرأ مقالة يشوف مليارات ويشوف يقول لك يا حبيبي أنا يتخيلها أن هذه في جيبه، يبدأ ياخذ التقييم العالي وكأنه كاش. لا يا أخي، التقييم على ورق. يعني ما يحتاج هالمنديل ذا بتبله بتشرب بعدها بترميه، ما عاد استفدنا. المسألة كيف أنه فعلا توصلها إلى الكاش الورق، أو خلينا نقول كيف تحول التقييم الورقي إلى نقد. هذه الناس اللي جالسة تتصرف بهذه الطريقة ما هم جالسين يفيدون القطاعات والشركات اللي هم يستثمرون معها، وبالتالي يصعب النقاش مع رواد الأعمال، لأنه هو رائد الأعمال قاعد يشوف طبعا هنا في عندك نوعين، في رائد أعمال اللي عارف ويبدأ يسأل أسئلة وفعلا يركز ويحاول يشوف قيمة مضافة للمستثمر، ورائد الأعمال اللي لا والله له هم وقيمة مضافة لشيء، يبغى تقييم على الورق وقاعد ياخذ ذا الفلوس وبعد سنتين حتقفل الشركة. بس لهم قليلين. إيه طبعا إيه يعني قليل، بس ودك إنك ترفع العالم تقول انتبهوا من بدري قبل. طيب أصلا مش الخيار البديل
الآخرين هذول اللي فجأة أو اللي عندهم فلوس من أول، إذا ما عندك علم بالمجال، إذا ما عندك علم بالمجال، أجي للشركة أقول لهم أنا مهتم بالاستثمار، إذا جاكم مستثمر بيدخل معكم، أنا والله عندي راصد لكم هالمبلغ الفلاني أبدخل معكم فيه. كثير من الناس يعتقدون لازم يتكلم مع شركة وقت جولة. لا، مو بشرط. أنت الشركة اللي تجوز لك تعجبك روح لهم من بدري، تكلم معهم وقول لهم أول ما تفتحون أنا معكم، هذا المبلغ جاهز. لكن اترك الخبز الخبازة، لأن أنت نفسك مهتم، أو خلينا نقول أنت كذلك صاحب مصلحة في دخول صندوق احترافي يبحث عن يقوم بعمله بشكل صحيح، سواء كان من عمل فحص نافي للجهالة، الحوكمة. يعني مو معقولة الحوكمة اللي اليوم، ليش أغلب الشركات العائلية تواجه مشاكل؟ مو الشركات اللي تملكها عوائل بدأوا يتحولون لشركات عائلية ويحطون قوانين حوكمة لهم. ليش؟ لأنه ما كانت فيه حوكمة. تخيل العائلة وهي شغلهم، هم أسسوه، هم بدوا وفلوسهم، ما في أحد من برا معاهم. لما جت مسائل الحوكمة كانت مسائل مسيطرة بالنسبة لهم، يبغون يشتغلون عليها. فأنت اليوم لما تجي في تتعامل مع رائد أعمال ما عنده حوكمة وتعطيها الفلوس هذه، تراك قاعد يعني فعليا كأنك تسوق سيارة ما فيها فرامل. طيب، مسألة إن الناس تجي إلى الصناديق أصلا بدل ما أروح أجلس أدور الشركات اللي أنا أحبها وأروح أحطها، هذا خيار؟ لا، شوف، عشان ما يعتقد البعض إنه أنا قاعد أقول لا هذه الطريق قفلوا عشان تجون للصناديق. لا لا لا، أنا عشان كذا قاعد أقول لك اتفق مع الشركة، أقول لهم خلوا دائما حاول يكون إنه الليد انفستر، طبعا احنا نسميه ليد انفستر، إنه المستثمر اللي يفاوض على تقييم الجولة واللي يأخذ على عاتقه إنه يشوف الشركة بالتفصيل الممل. روح له أنا موش أتكلم عن الشركة، انه اذا جاكم هالليد احنا ترى بنحط فلوس، ترى بعض الاحيان احنا نسويها. بس مو هذا المستثمر الملائكي. المستثمر الملائكي يدخل، لا، المستثمر الملائكي داخل بدري، هذا غير. طيب ترى انا ما تكلمت عن المستثمر الملائكي بالمناسبه. طيب ما كان السياق كله على انه مستثمر ملائكي؟ لا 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 لا، كنت اتكلم على ناس يجون في مراحل متاخره. هي المشكله صار عندك شيء يسمونه سوبر انجلز حتى في امريكا، ترى انه الناس اللي حقق تخارجين كويسين صار عنده فائض كبير من راس المال، صار ينافس الصناديق، فيدخل بقيم عالية، فيدخل تقييم عالي بدون أساس طبعا. ورائد الأعمال يستسهل الشغلة. فلما تيجي أنت كصندوق تسأل أسئلة يقول لك عمي أنا ماني فاضي لك. طب بس فعليا يعني مرة ثانية أنا أتكلم كناحية صحية، هذا مو بصحيح. أوكي. طيب ودي أخذ كم حاجة يعني في هذا المجال، وبحكم خبرتك وش الأماكن اللي أنت تشوفها اليوم خصوصا في منطقتنا، يعني إذا أخذنا الخليج أو في الوطن العربي، وش القطاعات اللي ما حد لمسها ما حد دخلها؟ إذا افترضنا أن التوصيل مثلا من الأشياء اللي خلاص. شوف، الأمن السبراني ما زال على يعني مرحلة استشارات، لكن ما في أحد يقدم حلول حقيقية في هذا المجال. كبرمجة أنا أتكلم طبعا الروبوتكس كمنتج ولا كخدمة؟ الآن كخدمة، لأنه اللي قاعد يصير خدمات استشارية أفراد، لكن هالأفراد هذه النقطة اللي أتكلم. الأفراد هذول إيش قاعد يسوون؟ قاعد يستخدمون منتجات خارجي أو منتجات شركات أخرى. ما في شركة محلية اللي عندها السوفت وير حقهم، يعني برغم من زمان يعني الشيء الوحيد اللي شفناه في السوفت وير برامج محاسبة يعني لكن أحد يبني السوفت وير حقه عشان يتعامل مع الداخليا، هذا ما كان موجود. حتى في القطاع اللوجستي في أشياء كثيرة مفقودة إلى اليوم. وش نقصد مثلا اللوجستي؟ يعني اليوم أنت عندك الناس تتكلم على اللاست مايل في التوصيل، لكن الكور سيستمز حقتها أغلبها قاعد يستخدم فيها أطراف ثالثة ما تخدم، ما هي موجودة داخلية. على سبيل المثال عندك اليوم قطاعات الخرائط الداخلية حساسة، هذه تعتبر يعني حتى أمنيا حساسة للدولة. هل إحنا سوينا أنظمة خاصة فينا؟ لا، في بعض الأنظمة الخاصة موجودة بقطاعات عسكرية، لكن ليش خرائط داخلية قصدك؟ كبناء قواعد بيانات داخلية. يمكن أعتقد أفضل ناس اشتغلوا في الأمور هذه علم بحكم الفرص اللي أتيحت لهم، لكن لو أتيح جوانب أخرى لشركات أخرى تجاريا كان ممكن يكون في فائدة. طبعا في ناس كثير الصعوبات هذه يتخيلونها صعوبات
على الشركات، ترى حتى الجهات الحكومية. يعني أنا لما أتكلم مع كثير من الزملاء من زمان هذا الكلام، يعني ما هو بجديد، إن لما تيجي قطاع حكومي يتكلم مع قطاع حكومي يواجهوا مشاكل. يعني أحد الأمثلة السجل التجاري، لما نجوا يشتغلوا عليه ويطلع أونلاين وخلال يعني دقائق، كانت الأمنية أنه تصاريح كمان تطلع، فأنت عندك تصاريح البلدية تأخذ وقت وإلى آخره. لما جو يتكلمون لقوا أنه مثلا وزارة شؤون البلدية والقروية تقول لا يا أخي إحنا البيانات دي حقتنا، والتجارة تقول لا طب إحنا نبغى نسهل العملية، طب هذه إحنا نبغى البيانات عندنا. طيب يا جماعة ترى في الأخير العميل واحد والدولة واحدة. يعني هذا اللي يخليه أحيانا يستفزني داخليا، إنه طيب تبغى تتطور لازم تعطي هذه المعلومات، وترى أنت ما أنت مسوي فيها شيء يا أخوي، تراك بكرة بتتقاعد يعني ما عندك شيء، بتاخذ البيانات دي ما أنت برايح فيها البيت. فأبد يا أخي حطها في مكان واحد وعطوها العالم، يعني خلوا الناس تشتغل وطوروا البلد. يعني في الأخير أحس كثرة الرغبة في بعض الأحيان أنه الواحد يحس أنه أنا البطل، يعني تخرب أشياء كثير. لا يا أخي، أنا أبغى البلد يصير بطل، وبالتالي كلنا أبطال. يعني مو بلازم أنه ترى عبد الرحمن هو اللي سواه فهو عبد الرحمن أخطر واحد موجود. عبد الرحمن جزء من فريق، هو صح ممكن يكون عطى التوجيه، ممكن يكون هذه الشغلة موجودة عنده، بس إذا أتاحها لناس آخرين فتح الدنيا للكل. صح. فهذه واحدة من أكثر الأشياء اللي تستفزني صراحة شخصيا. يعني أوكي. إذا بنرجع للقطاعات، هل أصلا في شيء أنت حاطينه مثلا كصندوق ولا صناديق بالعادة يحطون هذه قطاعات إحنا نستثمر فيها؟ إيه بس إحنا لا، في صناديق نعم يكونوا متخصصين، وتلقى أصلا المدير الصندوق متخصص في المجال. في مجال معين نعم. كذا. طيب بس في السوق هنا في طب أشياء لا تدخلها بالعكس، أنا شخصيا أعتقد المفروض تدخل قطاع حتى التوصيل. لا أنا فهمت السؤال غلط. التوصيل أعتقد أنت مو عندك إلا إذا كان عندك شيء مختلف عن الموجود. بس اليوم يعني أنت تقول بدخل قطاع التوصيل، إذا اللي قاعد يوصل لك، اللي يوصل لجاهز، هو موصل لهنجر ستيشن، هو موصل لنعناع، هو لأن في الأخير هي سيارة فيها مساحة. أنا أنظر لها كذا، السيارة هذه أصل موجود فيه عندي كراسي، الشنطة ممكن أحط فيها أغراض، والكراسي أحط فيها ناس. تبغاني أوبر مشيت، تبغاني شو اسمه تأكل. أنا ماشيين على مبدأ شو يسمونه أسامة الراشد يقول لك من كل جهة تبي مصاقين نلعب معك، تبي بلاي ستيشن نلعب معك. طيب فهذا التوصيل إنه لا، بس في شيء ثاني تتوقع الناس إنه لا، بس إنه لا يزال متاح. إيه شوف يعني اليوم عندك إذا غيرت فكرك شوف أي قطاع تبغى تدخل، هذا اللي لاحظته أنا حتى على الستارت ابس بشكل عام. ترى حتى التوصيل تقدر تدخله، بس ممكن ما تدخله من باب أنك بديت بالتوصيل، ممكن تبدأ بشيء ثاني. يعني بدل ما أني أبدأ مثلا على سبيل المثال بالسيارات، لا ممكن أبدأ بسوفت وير يحسن من الراوتينج. طبعا كل واحدة فيهم تعتبر هذا شيء أمني. ممكن أبدأ الناس اللي مثلا الحين دخلوا مبدأ الكلاود كيتشن مثلا. كلاود كيتشن ترى ممكن يكون مدخل للتوصيل لاحقا. أن اليوم الدارك ستورز اللي يسمونها، اللي محلات توصيل يستخدمونها، في الأخير ممكن يوصل فيك للتوصيل. فهي لأن شوف التقنية وش اللي جالسة تسوي؟ أغلب التقنيات مرة ثانية رجعت للفيرست برنسبل، فككت الأنظمة وتلقى تقنية خدمت جزء من هذا النظام، حسنت من التجربة فيه وطورتها بشكل كبير جدا ومشت فيه. بعدين وش اللي صار؟ تلقاه أغلب الشركات بعد ما بدأت بقطاع صغير ترجع تبدأ تركب أشياء ثانية واحدة. مثال واضح مرة ثانية أرجع لك عشان بس الفكر، لأن أعتقد هذه قصة مثالية لهذا الموضوع. زوبا اللي قلت لك حقت الفنتك في بريطانيا، بدأوا peer to peer lending، شوي دخلوا على الائتمان، شوي دخلوا على حسابات الادخار، أخذوا ترخيص في هذا الموضوع. اليوم قدموا
أخذوا في على فكرة شهر 6 2020 أخذوا رخصة ليقدمون خدمات بنكية متكاملة لقطاع التجزئة. شوف وين بدأ في 2005، 15 سنة زي البنوك. وين الفرق اللي بينه وبين البنوك الحين؟ البنوك عندهم فروع وما عنده فروع. ليش؟ فهو انتبه انه بنك بس انه مختلف تماما عن البنوك. بالضبط. ليش؟ لأن أولا أنت تتكلم عن صناعة، النقطة الرئيسية اللي أحتاجها أنا معك كعميل وشي إني أبني ثقة معك. هو بنى الثقة من منتج، دخل على منتج ثاني، دخل على منتج ثالث، فجأة أخذ رخصة زي البقية، لكن التكلفة عنده أقل بكثير لأنه ما هو مضطر يحط آلاف الموظفين في فروع مختلفة ويدفع أجارات. كل شيء موجود في المنظومة. ليش؟ لأن الناس وثقت أنه هذه المنظومة اللي أونلاين تكون موجودة وأنها شغالة بشكل صحيح. أوكي. طيب أنا الصدق ودي أسولف معك إلى أن يعني يأخذ من كل الوقت، لكن صدق يعني ما ودي أخذ منك أكثر. الله يسلمك. ودي أخلي هذه مجرد حلقة أولى لحلقات قادمة يعني. الله يسهل إن شاء الله. أبد. وشكرا لك والله. الله يسلمك. أكرمتني بهذه الجية. والله أنتم شبابكم اللي أكرموني، معطيني بدوا معاي بش اسمه آيس كريم كنافة. حقتي أكلتها؟ لا وقايل لك وزنك. الله يعطيك العافية. الله يسلمك. الله يسلمك. شكرا زيد ومش كسر عوضني أنا. الله يعطيك العافية. الله يبارك فيك. شكرا لك، شكرا لكم، شكرا لمصرف الراجحي رعاية هذه الحلقة، وشكرا لصالح بسلامة وهادي الحجالي خلف الكاميرات في تنسيق هذه الحلقة، هنادي الهذلي، التحرير عند جميل عبد الأحد، وفي الهندسة الصوتية محمد الحسن، في إعداد هذه الحلقة سحر سليمان. هذا فنجان، أحد منتجات شركة 8 للنشر والتوزيع، ننشر كل الإنتاج بحب من مدينة الرياض. الأسبوع المقبل ألقاكم.